نتحدث يا اطباء عن الفيت اوف ابزوربد جلوكوز. قلنا ان الفيت اوف ابزوربد جلوكوز ابتيك باي تيشوز خلص. الفيت اوف ابزوربد جلوكوز اوكسيديشن بميجور باثوي اسمها جلايكوليسيس خلصت، واثنين ماينور باثوي اتش ام بي وايورونيك اسيد باثوي برضه خلصوا. هندخل بقى في الفيت الثالث اوف الابزوربد جلوكوز، وهو اني اخزن الجلوكوز. وانا بخزن الجلوكوز في صورتين، صورة اسمها جلايكوجين ودي بتحصل في الليفر والمصل، وبروسيس اسمها جلايكوجينيسيس، وصورة اسمها تاج ودي بتحصل في الليفر والاديبوز تيشو، وبروسيس تسمى لايكوجينيسيس. انا في شابتر الكربوهيدرات يبقى اخد الطريقة اللي بخزن بيها الجلوكوز واعمل كربوهيدرات اسمه جلايكوجين. يبقى هدرس الجلايكوجين ده في الكربوهيدرات، لان الجلايكوجين ده عبارة عن كربوهيدرات، لكن التاج ده عبارة عن ليبيد. فهدرس بقى في شابتر الليبيد ازاي اخزن الجلوكوز في صوره تاج. يبقى انا وظيفتي ادرس تخزين الجلوكوز في صوره جلايكوجين، يعني ادرس الميتابوليزم اوف الجلايكوجين. يبقى نتكلم مع بعض على الجلايكوجين ميتابوليزم. باجي دلوقتي كده قول لي بعد اذنك ايه هو الجلايكوجين؟ لو اعرف الجلايكوجين هقول ده هومو بوليساكرايد فورم اوف جلوكوز. وكان الجلايكوجين اللي يفتكر الكيمستري بتاع سنه اولى لينير ولا برانشنج؟ برانشنج. وطالما برانشنج يبقى اللينكج اللي فيه 1 4 وبس ولا 1 4 و 1 6؟ يبقى اللينكج الفا 1 4 والفا 1 6 جلوكوزيديك اول ثرو الفا 1 4، والفا 1 6 بتظهر فقط عند البرانشنج بوينت. الجلايكوجين موجود في مكانين في الهيومن والانيمال بودي، موجود في الليفر وموجود في المصل. ودائما وابدا المقارنه ما بين الليفر جلايكوجين والمصل جلايكوجين مش تاريخيه ومش لا يخلو من امتحان، هي فقط اورال عادي يعني. مكتوب عليها في اي اورال، هي في اي اورال وزملائنا كده ستودنتس مش انا، ده مالك. يبقى المقارنه دي يا جماعه اورال يا جماعه. يبقى المقارنه ما بين الليفر جلايكوجين والمصل جلايكوجين مهمه لكن في الاورال مش كتير، مش كتير قوي. طب لو هقارن في البرسنتج، يقول لك والله الليفر جلايكوجين 10% من ويت اوف ليفر، ركز معايا بقى خلاص. اما الماسل جلايكوجين دي 2% من الويت اوف ماسل، يبقى يومها اكتر ليفر جلايكوجين ولا ماسل جلايكوجين؟ ماسل ولا ماسل؟ لا طبعا الماسل. حسب مين؟ حسب في عينك. المصل الويت بتاعها في الافريج بيرسون 33 كيلو جرام. الليفر الويت بتاعه في الافريج بيرسون 1.8 كيلو جرام، وبالتالي 2% من 33 كيلو اكبر بكتير من 10% من 1.8 كيلو. يقول لك المصل جلايكوجين 3 to 4 times as الليفر جلايكوجين، 3 to 4 times as الليفر جلايكوجين، وده البرسنتج. طب بالنسبه للفانكشن، الليفر جلايكوجين وظيفته ايه؟ الكلام ده مهم بقى. يقول لك والله الليفر جلايكوجين بيسبلاي البلاد with جلوكوز during fasting. اصلا ساعتك بصيت لمصدر جلوكوز اللي في الدم، لو انت بتاكل، لو انت فيدنج، الاكل ده فيه جلوكوز، فمصدر جلوكوز الدم هو الجلوكوز اللي سيادتك بتاكله. لكن ساعات بيجي عندك اوقات انت مش بتاكل، خرجت من البيت الصبح عندك اوتوماتها 6:30 وعندك بعد كده مش عارف فيسيولوجي مش عارف فين، وعندك اناتومي فين، وعندك فاضي فيش وقت وده ولا ده ولا ده ولا ده. طيب لازم جلوكوز الدم يبقى طبيعي، وسيادتك دلوقتي ما بتاكلش، فما فيش اكسوجينس سورس للجلوكوز. امال اجيب الجلوكوز منين؟ اندوجينس بقى. الجلايكوجين بتاع الليفر يتكسر ويدي جلوكوز، ويروح الجلوكوز اللي اتكون من تكسير الجلايكوجين يسيب الليفر ويروح الدم، ويحافظ على مستوى الجلوكوز في الدم طبيعي حتى لو انت ما بتاكلش. يبقى وظيفه الليفر جلايكوجين بيسبلاي البلاد والجلوكوز. امتى؟ وانا فيدنج؟ لا طبعا وانا فاستنج، لما ما يكونش فيه اكسوجينس سورس للجلوكوز ابدا بقى اكسر الجلايكوجين اللي في الليفر واطلع جلوكوز للدم واحافظ على مستوى الجلوكوز في الدم طبيعي. طب ايه بقى وظيفه الماسل جلايكوجين؟
يقول لك المصل جلايكوجين ماشي بمبدا اللي يعوزه البيت يحرم على الجامع. اللي يعوزه البيت، مش عايز اصلا كتير النهارده محمد لك ايه؟ اللي يعوزه البيت يحرم على الجامع. يعني سيادتك معاكي 10 جنيه وما عندكيش عشاء في البيت، تتعشي بيها ولا تتبرعي بيها للجامع؟ هتعشى بيها، ما ده لوجيك، انا محتاجها اتبرع بيها ليه؟ يبقى المصل جلايكوجين نيفر سبلاي بلاد جلوكوز. المصل جلايكوجين ما يديش سيادتك جلوكوز الدم. ليه؟ اصل المصل دي وظيفتها ايه؟ كونتراكشن. ولما اعمل كونتراكشن انا قفلت البلاد فيسل، وانا كده منعت الميه والنور عن المصل. بمعنى ايه؟ بمعنى قفلت البلاد فيسل، مفيش اكسجين جاي، اروح مخزن الاكسجين في حاجه اسمها مايلوبين عشان يبقى عندي اكسجين وقت الكونتراكشن. كمان قفلت البلاد فيسل، مفيش جلوكوز جاي، اروح مخزن الجلوكوز في صوره ايه؟ جلايكوجين. يبقى المصل عندها سورس للاكسجين وعندها سورس للجلوكوز اسمه جلايكوجين، والمصل محتاجه هذا الجلايكوجين عشان يديها جلوكوز وقت الكونتراكشن. يبقى الجلوكوز اللي جاي من الجلايكوجين ده استخدمه في المصل ولا اطلعه للدم؟ استخدمه في المصل. فاللي يعوزه المصل يحرم على الدم، اللي يعوزه المصل يحرم على الدم. فوظيفه المصل جلايكوجين انها بتسبلاي المصل with الجلوكوز امتى؟ during contraction او during exercise. يبقى اللي يعوزه المصل يحرم على الدم. جلايكوجين المصل محتاجاه عشان تكسره وتطلع فيه انرجي، وبالتالي ما ينفعش اكسر الجلايكوجين في المصل واطلع جلوكوز للدم. اللي يعوزه المصل يحرم على الدم. طب عايز اتكلم عن الديبليشن. يعني يخلص كده. يقول لك الليفر جلايكوجين يستمر till 18 hour fasting. يعني ممكن الليفر جلايكوجين يحافظ على جلوكوز الدم الطبيعي لغايه 18 ساعه صيام. بعد 18 ساعه صيام ولا نقطه جلايكوجين موجوده في الليفر. السؤال البديهي والطبيعي، طب لو صمت اكتر من 18 ساعه اعمل ايه؟ قال لك في بروسيس ثانيه اسمها جلوكونيوجينيسيس، انا هاخدها قدام شويه. دي بقى اللي بتحافظ لفترات اطول من 18 ساعه. لكن اقل من 18 ساعه دايما الجلايكوجين يحافظ على جلوكوز الدم. يبقى الليفر جلايكوجين ديبليتد يخلص بعد 18 ساعه صيام، 18 اور اوف فاستنج. طب الماسل جلايكوجين ديبليتد بعد قد ايه؟ قال لك بعد سيفير اكسرسايز، مجهود بدني عنيف. فلو عادي كده نزل وطلع يجري كده 5 دقايق او لعب كوره 2 ونص كده ولا حاجه، ده بالنسبه له مجهود بدني عنيف، وده يخلص كل الماسل جلايكوجين اللي عنده. فالماسل جلايكوجين ديبليتد بعد سيفير اكسرسايز، ساعه او ساعتين كونتينوس اكسرسايز تخلص كل الماسل جلايكوجين. فكرة تاني المقارنه دي يا جماعه اورال ما بين الليفر جلايكوجين وبين الماسل جلايكوجين. اسمع صوتكم البرسنتج. ليفر جلايكوجين كام؟ 10% ماسل جلايكوجين. مين اكتر؟ ده 3 to 4 times as الليفر جلايكوجين. الفانكشن الليفر جلايكوجين وظيفته بيسبلاي بلاد جلوكوز during fasting، والماسل جلايكوجين وظيفته سبلاي الماسل with جلوكوز وقت الاكسرسايز. والماسل جلايكوجين ماشي بمبدا اللي يعوزه الماسل يحرم على الدم، وبالتالي ماسل جلايكوجين نيفر سبلاي بلاد جلوكوز. الديبليشن يا جماعه يقول لك الليفر جلايكوجين ديبليتد افتر 18 اور اوف فاستنج، ولكن الماسل جلايكوجين ديبليتد افتر السيفير اكسرسايز. انا بتكلم عن حاجه تسمى ميتابوليزم اوف جلايكوجين. وانا في اول صفحه في المنهج قلت لك كلمه ميتابوليزم دي يعني كلمتين: انابوليزم بناء، وكاتابوليزم تكسير. وانا بتكلم يا يوسف عن ميتابوليزم اوف جلايكوجين، يبقى هوصف الكلمتين: بناء الجلايكوجين وده يسمى جلايكوجينيسيس، وتكسير الجلايكوجين ده يسمى ايه؟ جلايكوجينوليسيس. يبقى اتكلم عن البناء الجلايكوجينيسيس وعن التكسير الجلايكوجينوليسيس. وبعد تسمع حضرتك لو سمحت اتوسل اليك ما تلخبطش ما بين الاربع كلمات دول. في كلمه تسمى جلايكوليسيس، وكلمه تسمى جلايكوجينوليسيس.
وفي كلمة تسمى جلايكوجينيسيس، وكلمة تسمى جلوكونيوجينيسيس. والنبي ما تلخبطش يا اخي، هتوسل اليك يا اخي الله يخليك، والنبي ما تلخبطش ما بينهم. كلمة جلايكوليسيس يعني بكسر جلوكوز، ولكن جلايكوجينوليسيس بكسر جلايكوجين. كلمة جلايكوجينيسيس بصنع جلايكوجين، جلايكوجينيسيس بصنع جلايكوجين. لكن جلوكونيوجينيسيس يعني بصنع جلوكوز. والنبي ما تلخبطش، الاربع كلمات شبه بعض شويه لكن مهمين. مره كمان، جلايكوليسيس بكسر جلوكوز، جلايكوجينوليسيس بكسر جلايكوجين، جلايكوجينيسيس ببني جلايكوجين، وجلوكونيوجينيسيس ببني جلوكوز. مره كمان، جلايكوليسيس بكسر الجلوكوز، جلايكوجينوليسيس بكسر الجلايكوجين، جلايكوجينيسيس ببني جلايكوجين، جلوكونيوجينيسيس معناها بصنع الجلوكوز. انا النهارده بتكلم عن الجلايكوجين، هتكلم عن بناء الجلايكوجين وهو الجلايكوجينيسيس، وهتكلم عن تكسير الجلايكوجين وهو الجلايكوجينوليسيس. ونبدا مع بعض ببناء الجلايكوجين، موضوع مهم يا جماعه ومن اسهل المواضيع اللي علينا في شابتر الكربوهيدرات، وشيق جدا وانترستنج خالص. هنتكلم عن الجلايكوجينيسيس. جلايكوجينيسيس، بص بقى، انا متفق معاك لو انت مشيت منها كده وبس زي ما تيجي هتتوه وكله هيدخل في بعض. انا متفق معاك ان بايو تانية استنباط، امشي استنباط عمرك ما هتتوه، وهتلاقي المواضيع استرجاعها سهل. انا متفق معاك من اول ما اتكلمنا عن البايوكيمستري ان اي باثوي او اي سايكل او صفه تحت كام عنوان؟ 5: ديفينيشن، سايت، ستيبس، وامبورتنس، وريجريشن. دي باثوي اسمها بناء الجلايكوجين، اسمها جلايكوجينيسيس. يبقى هنطبق عليها الخمس عناوين. اول عنوان الديفينيشن، وانا بكمل معاك وبقول لك استنباط. انا بقول قلت لك قبل كده لو كلمه هتعرفها اخرها لايسيس هعرف اقول بريك داون، ولو كلمه هعرفها اخرها جينيسيس هعرف اقول سينثيسيس. جلايكوجينيسيس يبقى اقول سينثيسيس اوف. والله اسهل تعريف في الدنيا. يعني جلايكوجينيسيس لما اعرفها هعكسها سينثيسيس اوف جلايكوجين. كتر خيرك قوي لو قلت فروم جلوكوز، يا سلام تبقى متعلق. بسم الله ما شاء الله. يبقى جلايكوجينيسيس معناها سينثيسيس اوف الجلايكوجين فروم الجلوكوز. ده معنى كلمه جلايكوجينيسيس. طيب التايتل الثاني سيادتك السايت، وانا متفق معاك برضو وده اتفاق قديم ان اي باثوي موجوده في شابتر الكربوهيدرات مكانه سايتوزول، وانا ما زلت اتحدث عن شابتر يسمى ميتابوليزم الكربوهيدرات. يبقى كل الباثوي اللي في الشابتر ده مكانها فين؟ يبقى الجلايكوجينيسيس السايت بتاعها سيادتك سايتوزول. هو الجلايكوجين بلاقيه فين؟ في الانيمال والهيومن. يبقى هصنعه فين؟ بالاعلى كده. يبقى سايتوزول اوف ليفر اند ماسل. يبقى السايت سايتوزول اوف ليفر اند ماسل. الكلام سهل. يبقى قلنا الديفينيشن وقلنا السايت. قلت معايا على التايتل الثالث اللي اسمه ستيبس اوف الجلايكوجينيسيس. ما هي خطوات الجلايكوجينيسيس؟ قال لك والله عشان سيادتك تبني جلايكوجين انت محتاج 3 حاجات. محتاج 3 حاجات. اول حاجه سيادتك محتاجها سورس اوف الجلوكوز، يعني مصدر للجلوكوز. اصل سيادتك بتعمل سينثيس للجلايكوجين فروم ايه؟ فلازم يبقى عندك كونتينوس سورس اوف جلوكوز. والجلوكوز يا جماعه دايما باخده من الاكتيف جلوكوز دونر في جسمي. ومين الاكتيف جلوكوز دونر في جسمي؟ يو دي بي جلوكوز. يبقى انا عايز سورس اوف جلوكوز يدعى يو دي بي جلوكوز. كمان عايز حاجه اسمها جلايكوجين برايمر. برايمر يعني بارد. وكمان محتاج سيادتك انزيمز ابني بيها الجلايكوجين. هم بصراحه دول انزيمز. واحد اسمه فضيحه اسمه جلايكوجين سينثيز.
بذمتك لو قلت لك الجلايكوجين سينسيز بيعمل ايه؟ سينسيس للجلايكوجين اسمه جلايكوجين سينسيز بيعمل جلايكوجين. والتاني اسمه فدحتين اسمه برانشنج انزايم بيعمل ايه ده بالذمه؟ بيعمل برانشنج. يبقى عندي تو انزايمز بيعملوا الجلايكوجين. واحد اسمه جلايكوجين سينسيز وده بالمناسبه هو كي انزايم وده اللي بعمل عليه ريجوليشن. والتاني بيعمل برانشات اسمه برانشنج انزايم. مره كمان يا جماعه نقول الستبس بالتفصيل بقى ونقول انا محتاج 3 حاجات. اول حاجه سيادتك سورس اوف جلوكوز اللي اسمه يو دي بي جلوكوز. هو ازاي في الجسم بصنع يو دي بي جلوكوز؟ الحصه اللي فاتت اول 3 خطوات يورونيك اسيد باثوي قلت لك احفظه زي اسمه. ببدا بجلوكوز عن طريق انزيم اسمه جلوكوكاينيز يديني جلوكوز 6 فوسفات. بانزيم عيل اسمه ميوتيز يديني جلوكوز 1 فوسفات. يو دي بي جلوكوز بايروفوسفوريز يديني يو دي بي جلوكوز. فلو قال لك ازاي تصنع الاكتيف جلوكوز دونر او ازاي تصنع السورس اوف جلوكوز اللي اسمه يو دي بي جلوكوز تقول له سيادتك ايه؟ اول 3 خطوات يورونيك اسيد باثوي. اسمع صوت جلوكوز بانزيم اسمه كاينيز يديني جلوكوز 6. لا اسمه معايا بقى مش عايز له. بانزيم اسمه ميوتيز يديني جلوكوز 1 فوسفات. يو دي بي جلوكوز بايروفوسفوريز يديني يو دي بي جلوكوز وده السورس اوف جلوكوز. وكل مره هكبر فيها الجلايكوجين اخد الجلوكوز من اليو دي بي جلوكوز. الثاني قال لك اسمه جلايكوجين برايمر. اسمه يا جماعه جلايكوجين برايمر. وبرايمر يعني بارد. وانا اقول لك يا علا ان طريقه تصنيع الجلايكوجين زي طريقه عمل الزبادي. ازاي يا علا بنعمل زبادي؟ انت بس بتاكل الزبادي لكن نعمل زبادي ده ازاي بنعمل زبادي؟ ده البيوت بيقول لك عشان اعمل زبادي لازم اجيب اللبن واجيب علبه زبادي قديمه. لازم علبه زبادي قديمه. ليه علبه الزبادي قديمه؟ فيها الخميره اللي بتعمل الزبادي. فعشان اعمل زبادي جديد لازم يكون عندي بادئ زبادي قديم. وعشان اعمل جلايكوجين جديد لازم يكون عندي بادئ يعني جلايكوجين قديم. ده بسميه برايمر. جلايكوجين برايمر. يبقى طريقه عمل الجلايكوجين طريقه عمل الزبادي ومحتاج بادئ. البادئ ده اسمه جلايكوجين برايمر. اجيبه منين سيادتك الجلايكوجين برايمر ده؟ قال لك ليه 2 سورسز. يا اما البرايمر ده يبقى old incompletely broken glycogen molecule. يا اما يكون newly synthesized يعني لسه بنصنع جديد. old incompletely broken glycogen molecule معناه ايه؟ كان عندي glycogen molecule كبير وفجأة سيادتك امتنعت عن الطعام يعني صمت وبالتالي محتاج جلوكوز الدم. بدأت تتكسر الجلايكوجين وتطلع جلوكوز دي ايه؟ للدم. فجأة اكلت وبقى عندك سورس اوف جلوكوز جاي من بره. تكمل تكسير ولا توقف؟ اوقف. فبقى عندي حته جلايكوجين مش متكسره لاخرها وبالتالي لو جيت ابني جلايكوجين جديد استخدم الحته الصغيره دي في بناء الجلايكوجين الجديد. اسمه all incompletely broken glycogen molecule. يعني جلايكوجين مولكيول كسرته بس مش لغايه النهايه فاتبقى منه حته. الحته دي هستخدمها برايمر لبناء جلايكوجين مولكيول جديد بكلمه all incompletely broken glycogen molecule. او يكون البرايمر ده نيولي سينثيسايزد يعني متصنع حديثا. ازاي يعني متصنع حديثا؟ قال لك والله البرايمر المصنع حديثا يصنع من بروتين احفظ اسمه بيحبوه قوي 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 يا جماعه اسمه جلايكوجينين. اسمه كده جلايكوجين. والجلايكوجينين ده بروتين يحتوي على 332 امينو اسيد. من ضمن ال 332 امينو اسيد ميني تيروزين ريزيدوز يعني في تيروزين كتير. فاكر التيروزين؟ اول نبي انت فاكره صح؟ ده كان امينو اسيد صح؟ ده حتى بالاماره كان اسمه بارا هيدروكسي فينايل الانين. خلاص انا اسف انا هعوب عليا بارا هيدروكسي فينايل الانين يعني في بنزين رينج ايه؟ وفي او اتش في البنزين رينج.
اسمه بارا هيدروكسي فينايل. يبقى في الجلايكوجينين ميني تايروزين ريزيدوز. يقول لك واحفظ الجمله دي: جلايكوجينين كاتالايز اتس سيلف جلوكوزايليشن. جلايكوجينين كاتالايز اتس سيلف جلوكوزايليشن، يعني بيضيف جلوكوز على نفسه وبنفسه. بيضيف جلوكوز على نفسه وبنفسه over one of its tyrosine residues. يعني بيضيفوا الجلوكوز ده على واحده من التيروزين الكتير اللي عليه. ازاي؟ بص على الجول. التيروزين فيه OH، يقول لك اشيل من ال OH واحط مكانها جلوكوز، ثم جلوكوز، ثم جلوكوز، ثم جلوكوز، لغايه ما اعمل كده من 11 ل 12 جلوكوز شابكين في التيروزين بتاع الجلايكوجين. اروح فاصل بقى شويه الجلوكوز دول عن التيروزين، وبالتالي بقى عندي برايمر اهو. البرايمر اهو استخدمه في تصنيع جلايكوجين موليكول جديد. يبقى الدكاتره البرايمر نوعين: يا اما اول انكمبليت بروكن جلايكوجين موليكول، حاجه قديمه كسرتها بس مش لغايه الاخر، يا اما نيولي سينثسايز. دي الاهم بقى، ركز واحفظ معايا. في النيولي سينثسايز بيتصنع ببروتين اسمه جلايكوجين. كام امينو اسيد؟ ريتش ان امينو اسيد اسمه تايروزين. وبيعمل ايه؟ كاتالايز اتس سيلف جلوكوزايليشن اوفر وان اوف اتس تايروزين ريزيدوز. وصلوا سيادتك 11 12 كده جلوكوز مشبكين مع بعض، اروح فاصلهم ومستخدمهم از برايمر. طيب خلاص، يو دي بي جلوكوز وعرفنا بيجي منين، جلايكوجين برايمر وعرفنا جاي منين. خلاص بقى انا جاهز دلوقتي اتكلم عن خطوات بناء الجلايكوجين. انا جاهز اتكلم عن دور الانزيمات في بناء الجلايكوجين. يقول لك سيادتك لو ركزت معايا على البورد، انا هرسم اهو البرايمر اللي هبني فوقيه الجلوكوز باللون الاحمر. ده جلايكوجين برايمر، يا اما والله اول انكمبليتلي بروكن، يا اما يونيسنسايز. ودخل عندي اهو سورس اوف جلوكوز بالاسود. نعليها شويه. طب خلاص همسح اللي فوق ده بعد. يلا مع بعض يا جماعه نشوف ازاي بنبني الجلايكوجين. بقول بالاحمر اهو جلايكوجين برايمر. اوكي؟ ودخل بالاسود اهو السورس اوف جلوكوز اللي اسمه يو دي بي جلوكوز. كل كره من دول عباره عن جلوكوز. دخل يو دي بي جلوكوز، خدت منه جلوكوز. مين اللي يطلع؟ يبقى هيطلع اهو اليو دي بي. يقول لك والانزيم اللي اسمه جلايكوجين سينسيز ياخد الجلوكوز من اليو دي بي جلوكوز ويضيفها على النون ريديوسنج اند اوف ذا جلايكوجين برايمر. يا ساتر، ايه الكلام ده؟ الكلام ده كلام الكيمستري بتاع سنه اولى. فاكر لما قلنا مع بعض ان الجلايكوجين ده عباره عن ميني جلوكوز يونتس بالشكل ده، والجلوكوز يونتس دي متشبكه مع بعض 1 مع 4 1 مع 4 1 مع 4. وقلنا ان الجلايكوجين ده برانش، يعني ممكن احط اهو برانش تاني بالشكل ده ومتشبك اهو 1 مع 4 1 مع 4. وعند البرانشنج بوينت قال لك هنا 1 فاضيه وهنا 1 مليانه و4 مليانه، بس ايه 6 فاضيه، فكنت بشبك 1 مع 6. وفاكر برضه في الكيمستري لما قلت لك ان رقم 1 في الجلوكوز دي اسمها انوميريك كربون، ولو رقم 1 دي داخله في لينك يبقى نوت فري وتبقى نون ريديوسنج. وهنا كمان رقم 1 نوت فري عشان عامل ايه؟ ونون ريديوسنج. بس في الترانك بتاع الجلايكوجين 3، في الجذع بتاع الجلايكوجين 3 في جلوكوز اهو رقم 1 فري ومش عامله لينك، يبقى دي اسمها ريديوسنج اند. يبقى الجلايكوجين ليه ريديوسنج اند اللي موجوده ايه؟ في الترانك، وليه ميني نون ريديوسنج اند اللي هي نهايات اي برانش. انا لما هضيف على الريديوسنج اند ولا هضيف على النون ريديوسنج اندز؟ نون ريديوسنج.
تاني. بقول يا جماعه الجلايكوجين عباره عن جلوكوزوليز متشبكه مع بعض اول ثرو 1 مع 4 1 مع 4 وعند البرانشنج بوينت زي ما اتفقنا 1 و6. لو رقم 1 عامله لينك هي نون ريديوسنج، ولو رقم 1 فري تبقى ريديوسنج. بصيت فين رقم 1 هنا عامله لينك نون ريديوسنج، هنا برضه عامله لينك يعني نون ريديوسنج. كل نهايات اي برانش رقم 1 عامله لينك يبقى نون ريديوسنج. لكن الجذع الستيم بتاع الجلايكوجين 3 فيه واحد جلوكوز رقم 1 مش عامله لينك يعني دي ريديوسنج، فالطرف ده بسميه ريديوسنج اند اوف الجلايكوجين 3. لكن نهايه اي برانش في جلوكوزيه اهي عامله لينك يعني نون ريديوسنج. انا لما اضيف جلوكوز على البرايمر هضيفه على الريديوسنج اند ولا هضيفه على النون ريديوسنج اندز؟ الله يحرقك. هضيف على النون ريديوسنج اند. انتوا مش مدخلين ليه؟ بص يا دكاتره، رقم 1 لو عامله لينكج يبقى اسمها نون ريديوسنج عشان رقم 1 عامله لينكج. ولو رقم 1 مش عامله لينكج فري هسميها ريديوسنج. بصيت على نهايه اي برانش في الجلايكوجين، لو رسمت حتى برانش فوق تاني اهو 1 مع 4 1 مع 4 1 مع 4 ودي 1 مع 6 اهو. هنا يا جماعه رقم 1 مش عامله لينك؟ عامله لينك. رد عليا بقى بليز بقى، يبقى ريديوسنج ولا نون؟ يبقى رقم 1 دي نون ريديوسنج، وهنا مش واحده عامله لينك؟ نون ريديوسنج. واحده عامله لينك؟ نون ريديوسنج. نهايه اي برانش رقم 1 عامله لينك يعني نون ريديوسنج. طب فين الاقي الريديوسنج ايه؟ قال لك في الجذع في جلوكوز اللي هي اول جلوكوز اهي مش عامله لينك عشان مفيش قبلها حاجه، يعني رقم 1 ايه فري تبقى ريديوسنج ولا نون؟ يبقى الجلايكوجين ليه واحده بس ريديوسنج اند. لكن نهايه اي برانش بقول عليها نون ريديوسنج اند. انا هضيف على النون ريديوسنج اند مش على الريديوسنج. واصله ولا لسه؟ طب لما هضيف هنا على البرايم هضيف هنا على الجذع ولا فوق؟ ما اللي تحت دي هي ريديوسنج اند واللي فوق دول هم النون ريديوسنج اند. يبقى انا هاخد جلوكوز من اليو دي بي جلوكوز وهضيف الجلوكوز على النون ريديوسنج اند اوف ذا جلايكوجين برايمر. بص معايا البرايمر اهو زي ما هو اروح واخد جلوكوز من اليو دي بي جلوكوز واضيف هذا الجلوكوز بالاسم اهو على النون ريديوسنج اند واشبك الجلوكوز بالفا 14 ولا الفا 16 جلوكوزيلينجيشن 16 في عينك اللي قلت 16 وانا عملت برانشنج بوينت يا ابني، انا مكمل في نفس البرانش اهو. يبقى هضيف الجلوكوز بالفا 14 جلوكوزيلينج. بص معايا لو في جلوكوز كده هضيفه على النون ريديوسنج اند. ازاي بقى يا دكتور؟ يا ابني اصبر الله يخليك انت معايا. ده الجلوكوز اهو ادي 1 وادي 4 1 يروح شابك مع 4 اضيف واحد تاني اهو 1 مع 4 واطول البرانش. يبقى كل جلوكوز هاخده من اليو دي بي جلوكوز هضيفه على النون ريديوسنج اند اوف ذا جلايكوجين برايمر واشبكه بالفا 14 جلوكوزيتيك الفا 14 جلوكوزيتيك الفا 14 جلوكوزيتيك الى ان يصبح طول البرانش 11 جلوكوز. اول ما طول البرانش يبقى 11 جلوكوز يوريك يتوقف الجلايكوجين سينسيز عن العمل. يقول لك ما اقدرش اخرك معايا اطول لك في طول البرانش لغايه ما يبقى 11 جلوكوز يوريك. اكتر من كده ما اقدرش، اكتر من كده ما اعملش. اقول له يا جلايكوجين سينسيز كتر خيرك عداك العيب وازح، انا هتصرف بقى. هتصرف ازاي؟ قال لك هجيب الانزيم الثاني اللي كان اسمه ايه يا دكاتره؟ برانشنج انزيم. هجيب تاني انزيم اللي اسمه برانشنج انزيم. البرانشنج انزيم هيعمل ايه؟ بليز ركز معايا قوي. يقول لك ده بيكاتالايز ترانسفير. بيكاتالايز ترانسفير يعني ايه؟ من 6 ل 8 جلوكوز يونت. من 6 ل 8 جلوكوز يونت من 1 برانش ويلزقهم في الادجيسنت برانش بالفا 14 ولا الفا 16؟ 6 هنا صح. ويعمل
ويعمل برانشنج بوينت جديده عشان اسمه برانشنج. بص الشكل هيبقى ازاي. البرايمر زي ما هو بالاحمر اهو، زي ما هو ده خدت منه 6 اتبقى فيه 5 اهو، وده زي ما هو زي ما هو ما جيتش عنه. بس ال6 جلوكوز اللي شفتهم شبكتهم هنا بألفا 16 جلوكوز سيديك لينكج، فبقى الشكل كده. لو عديت دول هتلاقيهم اقل من 11، ولو عديت دول اقل من 11، ودول اقل من 11. طالما الجلوكوز يونتس اللي في كل برانش بقوا اقل من 11، السينسيز ينفع يشتغل ولا ما يشتغلش؟ يروح راجع السينسيز وياخد جلوكوز من يو دي بي جلوكوز ويطلع يو دي بي ويضيف الجلوكوز اهو على نهايه كل برانش اللي هي النون ريديوسنج اند، ويطول كل برانش لغايه ما يبقوا 11، ثم يتوقف في السينسيز عن العمل. يقول لك اخرك معايا كل برانش يبقى 11. اقول يا سيدي كتر خيرك، عداك العيب وازع، فيجي الانزيم اللي اسمه ايه؟ برانش، يروح ناقل 6 ل 8 من البرانش ويحطه في الادجيسنت برانش ويشوفه بألفا 16 جلوكوزيديك ويعمل برانشنج بوينت جديده، فيبقى الطول اقل من 11، يروح داخل السينسيز ومطولهم لغايه ما يوصلوا 11، يتوقف عن العمل وجاي البرانشنج ينقل 6 في الادجيسنت برانش ويعمل برانشنج بوينت جديده، فيبقى كل اقل من 11 السينسيز مره كمان، وهكذا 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 الى ان يصبح الجلايكوجين مولكيول بتاعي هايلي برانشد بهذا الشكل. الكلام ده بقوله تاني، بقول عشان ابني جلايكوجين محتاج سورس اوف جلوكوز يو دي بي جلوكوز يتبني اول 3 خطوات يورونيك اسيد بازل، جلوكوز بكاينيز جلوكوز 6 جلوتيز جلوكوز 1 يو دي بي جلوكوز بايروفوسفوريز، بقى عندي يو دي بي جلوكوز وهو السورس اوف جلوكوز. كل مره هاخد جلوكوز من يو دي بي جلوكوز. جلايكوجين برايمر يا اما اولد انكمبليت بروكن جلايكوجين مولكيول، يا اما نيولي سينثيسايز ببروتين يسمى جلايكوجين. عندي 2 انزيمز ببني بيهم جلايكوجين، واحد اسمه جلايكوجين سينثيز وهذا هو كي انزيم، والثاني يسمى برانشنج انزيم. بيحصل ايه بقى بالانزيمات؟ يقول لك الجلايكوجين سينثيز ياخد جلوكوز من يو دي بي جلوكوز ويحطها، اسمع صوتكم، على ريديوسنج ولا نون ريديوسنج اند؟ نون ريديوسنج اند اوف ذا جلايكوجين برانش، واطول الجلايكوجين برانش الى ان يصبح كام جلوكوز يونت؟ 11 جلوكوز يونت. يتوقف عن العمل، اخرك معايا يبقى 11. قول يا سيدي كتر خيرك، عداك العيب وازح، انا اتصرف باي انزيم؟ البرانشنج. البرانشنج يروح شايل 6 ل 8 جلوكوز يونت ويروح لازمهم في الادجيسنت برانش بألفا 16 جلوكوزيديك، وكده عملت برانشنج بوينت ايه جديده، وكده طول كل برانش اقل من يروح داخل السينسيس ومطوله لغايه ايه 11، ويجي البرانشنج يشتغل تاني، وكده اطول الجلايكوجين مولكيول بتاعي يا ابراهيم لغايه ما الجلايكوجين مولكيول بتاعي يبقى هايلي برانشد. جميل، ده الستبس بتاع الجلايكوجينيسيس. لكن لو قلنا الديفينيشن خلصناه والسايت خلصناه والستبس خلصناه، الامبورتنس احنا عارفينها. انت بتبني جلايكوجين ليه؟ عشان لو في الليفر اسبلاي جلوكوز وقت الصيام، ولو في الماسل اسبلاي الماسل والجلوكوز وقت الاكسرسايز، فالامبورتنس معروفه. اجي بقى على اخر نقطه في الجلايكوجينيسيس، وسؤال ريتن لا يخلو منه امتحان، ريجوليشن اوف جلايكوجينيسيس. عايزين مع بعض نعرف ازاي بنعمل ريجوليشن للجلايكوجينيسيس. انا بعمل ريجوليشن للجلايكوجينيسيس عن طريق الكي انزيم، والكي انزيم سميناه جلايكوجين سينثيز. اسمه يا جماعه جلايكوجين سينثيز، وده موجود في احد صورتين. موجود في صورة دي فوسفوريليتد، وموجود في صورة فوسفوريليتد. يبقى موجود يا جماعة في دي فوسفوريليتد فورم، وموجود في فوسفوريليتد فورم. الاكتيف فورم هي الدي فوسفوريليتد فورم. واي انزيم موجود في صورتين، احدهما فوسفوريليتد والاخرى دي فوسفوريليتد،
سيادتك ترسم الشاسيه اللي بنرسمه ولا 50 مره في المنهج. ترسم اهو مستطيل وكمان مستطيل، واحد شابك فيه فوسفين والتاني من غير فوسفين، وتحط في الاثنين اسم الانزيم. اسم الانزيم بتاعي النهارده اهو جلايكوجين سينسيز، وهنا كمان جلايكوجين سينسيز. بس الصوره دي فوسفوريتد وصوره فوسفوريتد، مين اكتف؟ يعني هنا احط ايه ولا بي؟ ايه ده الاكتف، وهنا احط بي ده الاكتف، وكمل بقى زي ما احنا عارفين. يقول لك والله اللي بيحول الدي فوسفوريتد للفوسفوريتد فورم انزيم اسمه بروتين كاينيز ايه، يدخل اي تي بي يطلع اي تي، واللي بيعمل العكس انزيم بيشيل فوسفيت يبقى اسمه بروتين فوسفاتيز، يدخل ميه ويطلع اي ار. كمل بقى. البروتين اكتيفيتد بالسايكليك اي بي اللي بيجي من الاي تي بي بانزيم اسمه ادينايليت سايكليز، وبيكسر ل 5 برايم اي ام بي بانزيم اسمه فوسفوداي استريز. الانسولين اللي بيطلع وقت الفيدنج بيأكتيفيت الفوسفوداي استريز، والجلوكاجون والادرينالين اللي بيطلعوا وقت الفاستنج بيأكتيفيت الادينايليت سايكليز. بس في هنا تريكه ما يقولهاش غير طالب شاطر قوي. لازم تعرف ان الجلوكاجون بيشتغل اونلي على الجلايكوجين اوف الليفر، والادرينالين بيشتغل على الجلايكوجين اوف الليفر اند ماسل. لازم تعرف ان الجلوكاجون هاز نو ريسبتور اون ماسل. الجلوكاجون ليس له ريسبتور على الماسل، فالجلوكاجون يأثر بس على الليفر جلايكوجين، لكن الادرينالين يأثر على بوث ليفر اند ماسل جلايكوجين. طيب انا رسمت رسمه، عايز اتكلم واقول ازاي بريجوليت الجلايكوجينيسيس، وانا متفق معاك من زمان قوي اي ريجوليشن في الميتابوليزم يبقى عقل ومنطق، عقل ومنطق. يلا مع بعض بالعقل وبالمنطق كده يا دكتور. لو انا فيدنج وجلوكوز الدم عالي، انا فيدنج وجلوكوز الدم عالي، يبقى ازود بناء الجلايكوجين ولا اوقف بناء الجلايكوجين؟ ازود، ما انا خير ربنا كتير وعندي جلوكوز يبقى هخزنه واعمل جلايكوجين. معنى كلامك ان الانسولين اللي بيطلع وقت الفيدنج اكتيفيتس ولا انهبيتس الجلايكوجينيسيس؟ اكتيفيتس. العقل بيقول كده والمنطق بيقول كده والكيمياء بتقول كده. يقول لك الفيدنج بيطلع هرمون اسمه ايه؟ انسولين. اكتيفيت انزيم اسمه ايه؟ فوسفودايستريز، فيكسر السايكليك ام بي ل 5 برايم ام بي. الليفل اوف السايكليك ام بي يقل ولا يزيد؟ يقل. بروتين كاينيز ايه ما يشتغلش لان ما فيش سايكليك ام بي، وبالتالي ما يعملش فوسفوريليشن، والانزيم بتاعي يفضل في الدي فوسفوريتد فورم. كمان سيادتك الانسولين من تحت اهو بينشط البروتين فوسفاتيز، فاحول الصوره الفوسفوريليتد الى صوره الدي فوسفوريليتد. في الحالتين الانزيم بتاعي بقى دي فوسفوريليتد، بقى اكتف، وبالتالي يزيد بناء الجلايكوجين. طب نتكلم مع بعض، خلاص بس نتكلم مع بعض يا معاذ عقل ومنطق. بالعقل وبالمنطق يا معاذ. لو انت فاستنج وجلوكوز الدم قليل، انت فاستنج وجلوكوز الدم قليل، تزود بناء الجلايكوجين ولا توقف بناء الجلايكوجين؟ هو انا ده اكل ده انا ما عنديش جلوكوز اصلا، الجلوكوز قليل، اخزنه ازاي يعني؟ وبالتالي يا معاذ بالعقل وبالمنطق الجلوكاجون والادرينالين اللي طالعين وقت الفاستنج اكتيفيتس ولا انهبيتس الجلايكوجينيسيس؟ انهبيتس. العقل بيقول كده والمنطق بيقول كده ومعاذ بيقول كده. الجلوكاجون والادرينالين اللي طالعين وقت الفاستنج اكتيفيت ادينايليت سايكليز، فاحول اي تي بي لسايكليك ام بي، زاد السايكليك ام بي يشتغل البروتين كاينيز ايه ويعمل فوسفوريليشن للانزيم، والانزيم بتاعي لما يبقى فوسفوريليتد يبقى اكتف ولا انكتف؟ وبالتالي اقلل بناء الجلايكوجين وانهبت الجلايكوجينيسيس،
وهذا هو المطلوب وقت الفاستنج. الكلام ده يا جماعه بسميه هرمونال ريجوليشن. لكن في كمان هرمونال ريجوليشن لكن بطريقه اندايركت. ايه الطريقه الاندايركت؟ يقول لك والله في هرمون اسمه جروث هرمون وكمان جلوكوكورتيكويد. الجروث هرمون والجلوكوكورتيكويد هناخدهم، دول بيزودوا باثواي اسمها جلوكونيوجينيسيس. اسمها يا جماعه وجلوكونيوجينيسيس يعني تصنيع ايه؟ يعني بيزودوا مين؟ وسكندري لزياده الجلوكوز اروح مخزنه واعمل جلايكوجين. يبقى ده دايركت افكت. الجروث هرمون والجلوكوكورتيكويد بيزودوا الجلوكونيوجينيسيس فبيصنعوا جلوكوز، ولما صنع جلوكوز يعني زودت جلوكوز يبقى اخزنه واعمل جلايكوجين. يبقى ده دايركت افكت. جروث هرمون وجلوكوكورتيكويد بيزودوا الجلوكونيوجينيسيس وسكندري زياده الجلوكونيوجينيسيس اروح مخزن الجلوكوز واعمل جلايكوجين. ده اسمه هرمونال ريجوليشن. مشكلتكم في الحياه الالوستيريك. كل مشاكلكم في الالوستيريك. نشوف ايه الالوستيريك ريجوليشن اوف الجلايكوجين. يقول لك والله سيادتك الجلايكوجين بينهبت الاكتيف جلايكوجين سينثيز، وكمان الجلوكوز 6 فوسفات بيأكتيفيت ذا انأكتيف جلايكوجين سينثيز. تسمعوا الكلمتين دول وركبوا 50 عارفين ايه انهبت ذا اكتيف وايه اكتيفيت ذا انأكتيف. كلام في منتهى السهوله. بص معايا، انا الجلايكوجين سينثيز بتاعي دي فوسفوريليتد واكتيف اهو، بسم الله ما شاء الله اكتيف جدا وشغال بيبني جلايكوجين، شغال بيبني جلايكوجين لغايه ما الجلايكوجين زاد جدا وبقى خلاص 10% من الويت اوف ذا ليفر وبقى 2% من الويت اوف ماسل وما عنديش مكان تاني اخزن فيه جلايكوجين. الليفر والماسل ساتوريتد بجلايكوجين ولسه الانزيم بتاعي دي فوسفوريليتد وبيبني جلايكوجين واكتيف وانا ما عنديش وقت استنى لغايه ما يحصل له فوسفوريليشن ويبقى اناكتيف. الحل ايه؟ قال لك الحل ان الجلايكوجين ازاي ده يروح شابك في الالوستريك سايت بتاع الجلايكوجين سينثيز ويخليه اناكتيف وما يشتغلش حتى لو كان دي فوسفوريليتد، وبالتالي هو انهبت ذا اكتيف جلايكوجين سينثيز. انهبت ذا اكتيف جلايكوجين سينثيز بيشبك في الالوستريك سايت ويخليه اناكتيف ايفن لو كان دي فوسفوريليتد. على الناحيه الثانيه سيادتك الجلايكوجين سينثيز فوسفوريليتد واناكتيف ونايم في العسل. ليه؟ كنت صايم فمش بتبني جلايكوجين وبالتالي الجلايكوجين سينثيز فوسفوريليتد واناكتيف. فجاه ربنا اكرمك واكلت وبقى عندك جلوكوز وزاد الجلوكوز 6 فوسفات في الليفر وفي المصل. الله، ده الجلوكوز 6 فوسفات ده لازم بقى اخزنه. طب اخزنه ازاي؟ ده الجلايكوجين سينثيز سيادتك فوسفوريليتد واناكتيف وانا مش هقدر استنى اكتر من كده عشان يحصل له دي فوسفوريشن. يروح الجلوكوز 6 فوسفات اللي زي ده يشبك في الالوستريك سايت بتاع الجلايكوجين سينثيز ويخليه اكتيف ايفن لو هو فوسفوريليتد، وبالتالي الجلوكوز 6 فوسفات اكتيفيت ذا ان اكتيف جلايكوجين سينثيز. اما الجلايكوجين انهبت ذا اكتيف جلايكوجين سينثيز. وصلت ولا ولا تاني؟ اللي عايز يرفع ايده عادي جدا. ولا تاني؟ نقولها تاني. بقولها تاني يا محمد. استنى. بقول هنا الجلايكوجين سينثيز دي فوسفوريليتد واكتيف وعمال يبني في الجلايكوجين لغايه ما الجلايكوجين زاد قوي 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 وملى الليفر وملى المصل ومفيش مكان احط فيه جلايكوجين اكتر من كده، والانزيم ستيل دي فوسفوريليتد يا جماعه واكتيف وشغال بناء في الجلايكوجين. طب اعمل ايه؟ عايز اوقفه باي طريقه. الجلايكوجين اللي زي يروح شابك في الالوستريك سايت بتاع الجلايكوجين سينثيز ويمنع عمله حتى لو هو دي فوسفوريليتد، وبالتالي هو بينهبت الاكتيف جلايكوجين سينثيز. الناحيه الثانيه انا الجلايكوجين سينثيز بتاعي فوسفوريليتد واناكتيف ومش قادر يبني اي جلايكوجين خالص. ليه؟ عشان كنت صايم ما عنديش جلوكوز. فجاه اكلت وزادوا جلوكوز 6 فوسفات. لازم دلوقتي ابني جلايكوجين والانزيم بتاعي اناكتيف وفوسفوريليتد ومش هستنى لغايه ما يحصل له دي فوسفوريشن. دي بتاخد وقت يا جماعه. الحل ايه؟ قال لك الحل ان الجلوكوز 6 فوسفات يروح شابك في الالوستريك سايت بتاعه ويخليه اكتيف ويشتغل ويبني جلايكوجين حتى لو هو فوسفوريليتد، وبالتالي الجلايكوجين انهبت الاكتيف جلايكوجين سينثيز
وجلوكوز 6 فوسفيت اكتيفيت ذا اناكتيف جلايكوجين سينسيز، وده اسمه الوستيريك ريجوليشن. وكده خلصنا اول جزء في الميتابوليزم اوف جلايكوجين، وهو بناء الجلايكوجين او الجلايكوجينيسيس. ادخل معايا تكسير الجلايكوجين. جلايكوجينوليسيس. مش عايز اقول لك حس النهارده مهمه قد ايه، حصه مهمه جدا جدا، وهديك ان شاء الله مثلا جلايكوجينوليسيس. زي اي بكتيريا يا جماعه ديفينيشن وسايت وستيبس وامبورتنس وريجوليشن. نبدا مع بعض. ديفينيشن كلمه اخرها لايسيس، وعايز اعرف اقول بريك داون. يبقى بريك داون اوف جلايكوجين انتو جلوكوز اور جلوكوز 6 فوسفيت. مكتوب عندك 1 اللي هي 6. يبقى بريك داون اوف جلايكوجين انتو جلوكوز اور جلوكوز 6 فوسفيت. مين تعرف لي جلايكوليسيس؟ break down of glucose into 2 molecules of pyruvate in presence of glucose or 2 molecules of bacteria in absence of. قلت لك طالما قلت الديفينيشن بتاعك or، السؤال اللي بعده اشمعنى؟ لما قلت or اشمعنى؟ ليه مره يطلع pyruvate وليه مره يطلع بكتيريا؟ ده قلنا في الجلايكوليسيس. انت هنا وانت بتعرف الجلايكوجينوليسيس قلت بريك داون اوف جلايكوجين انتو جلوكوز اور جلوكوز 6 فوسفيت. يبقى لازم السؤال اللي بعده ايه؟ اشمعنى؟ ليه ساعات يطلع جلوكوز وليه ساعات يطلع جلوكوز 6 فوسفيت؟ انت اللي هتجاوب بشغف بس بعد شويه. ده الديفينيشن. طيب بالنسبه للسايت، ما زلت اتحدث في باثويز موجوده في شابتر الكربوهيدرات. يبقى السايت سيتوزول ولا ميتوكوندريا؟ سيتوزول. ومكان ما بنيت الجلايكوجين مكان ما بيحصل الجلايكوجين، يعني سيتوزول في ايه؟ برضه ليفر اند ماسل. يبقى مكان الجلايكوجينوليسيس سيتوزول اوف ليفر اند ماسل، مكان ما بنيت مكان ما بيحصل. طب ديفينيشن وسايت. تدخل لي بقى على الستبس. ايه الستبس اوف الجلايكوجينوليسيس؟ قال لك والله عشان اكسر الجلايكوجين انا محتاج 2 انزيمز. واحد يسمى جلايكوجين فوسفوريليز. لحظه جلايكوجين ايه؟ فوسفوريليز. واحنا اتفقنا مع بعض اللي بيضيف فوسفات انزيم اسمه كاينيز، واللي بيشيل فوسفات انزيم اسمه فوسفاتيز، واللي بيكسر باضافه الفوسفات اسمه فوسفوريليز. فكلمه جلايكوجين فوسفوريليز انزيم بيكسر الجلايكوجين عن طريق اضافه فوسفات. انزيم بيكسر باضافه الفوسفات يبقى اسمه فوسفوريليز، جلايكوجين فوسفوريليز. الانزيم الثاني فضيحه. ده اسمه سيادتك دي برانشنج انزيم. يعني من اسمه بيعمل ايه؟ بيشيل برانشنج. بس يقول لك الدي برانشنج ده ليه 2 اكتيفيتيز. اول اكتيفيتي قال لك بيشتغل سيادتك جلوكوزيل ترانسفيريز، وبيشتغل جلوكوسايليز. ليه جلوكوزيل ترانسفيريز اكتيفيتي وليه جلوكوسايليز اكتيفيتي. يعني الانزيم ده باي فانكشن. في انزيم خدناه قبل كده باي فانكشن. مين يقول؟ يا اهل الكهف، يا ايها البيبل، مين باي فانكشن انزيم خدناه قبل كده؟ حد بيقول بيستمع مين؟ برافو عليك. اسمك ايه؟ فاطمه؟ برافو يا فاطمه، اكسلنت يا فاطمه. فوسفوفراكتوكاينيز 2 وفركتوز 2 6 بيسفوسفاتيز. مش ده كان ليه 2 انتاجونستيك فانكشن؟ يا فاشل انت هو. يبقى هو باي فانكشن لكن 2 فانكشن انتاجونستيك. ده برضه باي فانكشن ليه 2 فانكشن. واحد جلوكوز ترانسفيريز والثاني جلوكوسايليز. تعتقد مين هيبقى كي انزيم؟ الكي انزيم جلايكوجين فوسفوريليز. يبقى انا عندي يا جماعه الستبس 2 انزيم بيشتغل. واحد اسمه جلوكوزيل، واحد اسمه جلايكوجين فوسفوريليز بيكسر باضافه الفوسفات وده كي انزيم، والثاني اسمه دي برانشنج اللي ليه 2 اكتيفيتي.
واحد اسمه جلوكوز ترانسفيريز والتاني اسمه جلوكوسايديز. عايزين نعرف ايه الستبس؟ نمسح عشان نرسمها فوق اهو. يقول لك انا هختار كده جزء من الجلايكوجين تري، حته كده، والحته دي نكسرها اهو. تعالى مع بعض نكسر الجزء ده. بص معايا، عايزين اهو نكسر هذا الجزء من الجلايكوجين تري. هكسره ازاي؟ قال لك هيشتغل الانزيم اللي اسمه جلايكوجين فوسفوريليز، وده يا شريف بيكسر بإضافة ميه مثلا ولا بإضافة فوسفين؟ فوسفين. هيدخل بي ار ويشيل جلوكوز. عايز حد بيفهم ده ولا يفتحه نفسي؟ من الريديوسنج ان ولا من النون ريديوسنج ان؟ هو انا حطيت جلوكوز على اي ان يبقى اشيل جلوكوز من اي ان. ارسم الموضوع كده يا جماعه. يبقى انا كنت بضيف جلوكوز على النون ريديوسنج ان، يبقى لما اجي اشيل الجلوكوز اشيله من النون ريديوسنج ان، اضيف فوسفين ويطلع جلوكوز 6 فوسفين ولا 1 فوسفين؟ 6 1 لما نشوف ده الجلايكوجين 1 طبعا. لما نشوف ده الجلايكوجين 1 مع 4 1 مع 4 1 مع 4، وده النون ريديوسنج ان، وانا اشيل جلوكوز من النون ريديوسنج ان يعني بكسر البوند دي. ولما اكسر البوند دي رقم 1 كده فاضيه، رقم 1 ما فيهاش حاجه، ما كسرت ايه؟ البوند، املاها بالفوسفيت فيطلع سيادتك جلوكوز 1 فوسفيت. لو قال لك ليه بيطلع جلوكوز 1 فوسفيت؟ عشان انت بتكسر سيادتك بوند 1 مع 4 فكسرت البوند، 1 فاضيه اروح ايه؟ لازق فيها الفوسفيت فيدخل بي اي ويطلع جلوكوز 1 فوسفيت. واعمل ده سكسيسيفلي يعني مرات متتابعه كذا مره، كل مره ادخل بي اي واطلع جلوكوز 1 فوسفيت واشيل دي برضه واشيل دي واشيل دي، وانا حتى نفس الكلام اشيل واحده ورا واحده ورا واحده. الكلام ده بيحصل كذا مره، كل مره ادخل بي اي واطلع جلوكوز 1 فوسفيت من النون ريديوسنج ان الى ان يتبقى في كل برانش 4 جلوكوز لغايه ما يتبقى اهو في كل برانش 4 جلوكوز يونت. اول ما يتبقى في كل برانش 4 جلوكوز يونت سيادتك يتوقف الجلايكوجين فوسفوريليز عن العمل. واللي بص بقى اخرك معايا، اخرك يعني يبقى في كل برانش 4 جلوكوز. انا ما اقدرش اكسر اكتر من كده. اخرك معايا اهو يبقى في كل برانش 4 جلوكوز يونت. اقول له يا فوسفوريليز كتر خيرك، عداك العيب وازع. انا هتصرف، انا هعرف اكمل ازاي؟ قال لك اجيب الانزيم اللي اسمه دي برانشنج انزيم، وده كان ليه 2 اكتيفيتيز. اول اكتيفيتي اسمها جلوكوزيل ترانسفيريز اكتيفيتي، يعني بيترانسفير جلوكوز. ازاي؟ قال لك يجي في 1 برانش ويشيل 3 من ال4 جلوكوز ويروح لازقهم على الادجيسنت برانش فالفا 4 ولا الفا 6 في عينك. ده اسمه دي برانشنج، يعني بيشيل برانشات، عمره ما يعمل برانش جديد ابدا. يبقى هيشيل 3 من 1 برانش ويلزقهم على الادجيسنت برانش الفا 1 4. طبعا الفا 1 4 بصوا شكل يبقى ازاي اهو. قال لك انا خدت 3 من البرانش اللي بالاحمر وحطيته عادي في الاسود اهو، ويتبقى كام بقى في البرانش الثاني هنا؟ 1 فقط لا غير. مكانها فين؟ مكانها عند البرانش بوينت. ده ازاي؟ ده بالجلوكوزيل ترانسفيريز اكتيفيتي. شلت 3 جلوكوز يونت من 1 برانش ولزقتهم بالفا 1 4 على الادجيسنت برانش. مكتوب هنا الفا 6. لا حبيبي الفا 1 4 مستحيل، دي اللي شابكه بالفا 6. اللي باقيه دي هي اللي شابكه بالفا 6، لكن انا اللي لزقتهم في الادجيسنت الفا 4 طبعا. طيب الخطوه اللي جايه ايه يا اسلام؟ الخطوه اللي جايه يروح داخل السكند اكتيفيتي، اصحى معايا، وده اسمه جلوكوسايديز اكتيفيتي.
اسمه يا جماعه جلوكوسايكليز. ده بيعمل ايه؟ قال لك بيدخل ميه ويطلع فري جلوكوز. طلعها منين الفري جلوكوز دي؟ قال لك من عند البرانشنج بوينت. يبقى دخلت ميه وطلعت جلوكوز اللي واقفه دي عند البرانشنج بوينت، وبالتالي انا كده شلت البرانش كله، شلت البرانشنج بوينت كلها، ويبقى عندي برانش اهو. طول الجلوكوز اللي فيه اقل من 4 ولا اكتر من 4؟ اكتر من 4. وطالما بقى اكتر من 4 بيروح داخل تاني الانزيم اللي اسمه ايه؟ جلايكوجين فوسفوريليز، ويدخل بي اي ويطلع جلوكوز وفوسفيت لغايه ما يبقى في كل برانش كام؟ 4. يتوقف عن العمل واقول له كتر خيرك يا سيدي عندك العيب، وازح اجيب الديبرانشنج بجلوكوز ترانسفيريز يشيل 3 من البرانش ويحطهم في الادجيسنت، ويجي الجلوكوسايديز يشيل الواحده اللي باقيه عند البرانشنج بوينت، الاقي الطول بقى اطول من 4، ادخل الفوسفوريليز مره كمان، وهكذا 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 الى ان ينتهي كل الجلايكوجين مولكيول بتاعي. نقول تاني انا عايز اكسر الجلايكوجين، وبكسر الجلايكوجين سيادتك بدون انزيم. واحد اسمه جلايكوجين فوسفوريليز، ده بيكسر باي اديشن اوف فوسفيت. والتاني اسمه دي برانشنج، وده ليه 2 اكتيفيتيز. واحد بسميه جلوكوز ترانسفيريز، والتاني بسميه جلوكوسايديز. سيادتك اول انزيم هيشتغل هو الفوسفوريليز، يدخل بي اي ويطلع جلوكوز وفوسفيت ويعمل سكسيسيف ريموفال اوف الجلوكوز من النون ريديوسنج اند اوف الجلايكوجين مولكيول بتاعي، الى ان يصبح طول كل برانش كام؟ 4. بقى طول كل برانش 4 يتوقف الفوسفوريليز عن اخرك معايا 4، اكتر من 4 ما ينفعش. اقول يا فوسفوريليز كتر خيرك وعداك العين، انا هتصرف ازاي؟ اجيب الديبرانشنج اللي ليه 2 اكتيفيتيز. اول اكتيفيتي جلوكوز ترانسفيريز، هشيل كام جلوكوز واحطهم في الادجيسنت برانش بوندز مع الفا فوق، يتبقى كام واحده هي اللي عند البرانشنج بوند. يروح داخل الجلوكوزايديز ويدخل ميه ويطلع فري جلوكوز، واشيل الجلوكوزيه دي اللي عند البرانشنج بوينت، يبقى عندي برانش طوله اطول من 4. مين يدخل ويشتغل تاني؟ فوسفوريليز لغايه ما يبقوا 4، ويدخل مره كمان انت برانشنج، واكرر البروسيس دي كذا مره لغايه ما ينتهي الجلايكوجين مولكيول بتاعي. هل كده انا خلصت جلايكوجينوليسيس؟ لا ابدا. هو انت لما عرفت جلايكوجينوليسيس قلت بريك داون اوف جلايكوجين انتو جلوكوز اور جلوكوز 6، وانت مطلع جلوكوز كام؟ 1 فوسفيت. انت ما خلصتش لسه. طب عشان اخلص اعمل ايه؟ عشان اخلص اقول لك الجلوكوز 1 فوسفيت ده يجي له الانزيم العيل اللي بينقل الفوسفيت من مكان لمكان اسمه ايه؟ يبقى ميوتيز انقل الفوسفيت رقم 6، بقى عندي جلوكوز 6 فوسفيت. طب الجلوكوز 6 فوسفيت ده عايز احوله لجلوكوز. عشان احول الجلوكوز 6 فوسفيت لجلوكوز لازم تشيل فوسفيت. هو منين الانزيم اللي بيشيل فوسفيت يا شيرين؟ هو راكب مع الرجل واي حاجه في اي حاجه خلاص. فوسفاتيز اللي بيشيل فوسفيت اسمه فوسفاتيز. اشطر دفعه عدت عليا في حياتي اللي بيشيل فوسفيت سليم. كلهم اصلا سبيشال شوك، يعني حاجه جامده قوي. يعني جلوكوز 6 فوسفاتيز، يبقى يجي انزيم بيشيل فوسفيت اسمه جلوكوز 6 فوسفاتيز ويحول الجلوكوز 6 فوسفيت الى جلوكوز. يبقى انا اهو سيادتك حولت الجلايكوجين ايذر الى جلوكوز او جلوكوز 6 فوسفاتيز. يقول لك الجلوكوز 6 فوسفاتيز ده is present in the liver with absent in the muscle. present in the liver وabsent in، وبالتالي الاند برودكت اوف جلايكوجينوليسيس ان ليفر يبقى وين مصر يبقى ليه في المصل يديني جلوكوز 6 فوسفاتيز؟ due to absence of glucose 6 فوسفاتيز. فلو سيادتك عرفت الجلايكوجينوليسيس قلت بريك داون اوف جلايكوجين انتو جلوكوز اور جلوكوز 6 فوسفيت، هيسالك ايش معنى؟ تقول له جلوكوز في الليفر due to presence of جلوكوز 6 فوسفاتيز.
وجلوكوز 6 فوسفات في الماسل due to absence of جلوكوز 6 فوسفاتيز. احنا خدنا قاعده عالميه تاريخيه يا عبد الرحمن بتقول ان الفوسفوريليتد كومباوند كان ولا كان كروس سيمبرين؟ كان كروس سيمبرين. I think يا عبد الرحمن انت عرفت ليه دلوقتي ماسل جلايكوجين كان تسبلاي جلوكوز؟ عرفت ليه؟ ليه؟ عشان ما فيش جلوكوز 6 فوسفاتيز. الماسل ما عندهاش جلوكوز 6 فوسفاتيز، وبالتالي الاند برودكت هيبقى جلوكوز 6 فوسفات. وانا عارف ان اي مركب شابك فيه فوسفات ما ينفعش يعدي السيل ممبرين، وطالما ان الفوسفوريليتد كومباوند كان تكروس السيل ممبرين يبقى جلوكوز 6 فوسفات يظل في الماسل وعمره ما يروح الدم. ده اللي قلناه يا جماعه، اللي يعوزه الماسل يحرم مع الدم. يبقى هنا في كذا سؤال. اول سؤال، اشمعنى جلوكوز واشمعنى جلوكوز 6 فوسفات؟ جلوكوز شابك ليبس، جلوكوز 6 فوسفات ماسلز due to absence of جلوكوز 6 فوسفاتيز من الماسل. طيب ليه الماسل جلايكوجين كان تسبلاي بلاد جلوكوز؟ عشان ما فيش الانزيم اللي اسمه جلوكوز 6 فوسفاتيز، فالاند برودكت اسمه جلوكوز 6 فوسفات، والفوسفوريليتد كومباوند كان تكروس السيل ممبرين. طب الله، طب كده هيكون ايه مصير الجلوكوز 6 فوسفات اللي طالع من الجلايكوجينوليسيس في المصل؟ مصيره ايه ده؟ لما مش بيروح الدم مصيره ايه؟ يروح داخل الجلايكوليسيس ومطلع يدخل الجلايكوليسيس وطلع اقلب لي الورقه البيضاء واكتب السؤال ده، واللي جاوبه يبقى اول دفعه ان شاء الله. اكتب How many ATPs produced from glycolysis in muscle in presence of oxygen? Glycolysis in muscle in presence of oxygen starting from a glycolysis. أكتر من مين بيجاوب؟ اتفضل. يعني يطلع كام ATP يجاوب السؤال؟ رقم 12 في عينك، ما قلتلاش الإجابة 10 في عينك. هيطلع كام يا جماعة؟ Glycolysis in muscle in presence of oxygen starting from a glycolysis. مين أول دكتور؟ يعني ايه قبل ولا بعد؟ اقول جلايكوليسيس، انا حر، كمل انت حر زي ما انت عايز. والله اللي بيني وبينك النص والجيم، وما زلت في 24 عين، وما زلت في مرحله البحث عن اول زي مش لاقيه مش موجود. اللي بيني وبينك النص والجيم. هو الطبيعي كان يا جماعه التوتال جين في جلايكوليسيس 9 والتوتال لوس 2. واحد في خطوه الجلوكوجينيز اللي بيحول الجلوكوز لجلوكوز 6 فوسفات، والتاني بي اف 1. طب انا لما ابدا جلايكوليسيس في المصل ستارتنج فروم جلايكوجين، انا هبدا سيادتك بجلوكوز 6 فوسفات. يبقى هل هخسر 1 اي تي بي في الجلوكوجينيز؟ يبقى هخسر 1 وهكسب 9، يبقى طالع كام اي تي بي؟ 8. الان نور يعني يبقى كنت هخسره مش هخسره. في اي تي بي كنت هخسره مش هخسره. جلوكوجينيز هقولها تاني. بقول كان بيطلع في الطبيعي 7، كنت بكسب 9 وبخسر 2. واحد من الاثنين في خطوه اسمها جلوكوجينيز بيحول الجلوكوز لجلوكوز 6. انا يا محمد بدات بجلوكوز 6، بدات بيه، يبقى في 1 اي تي بي كنت بخسره في الجلوكوجينيز ما خسرتوش، يبقى انا كسبت 9 وخسرت 1، يبقى النت جين كام؟ 8. يبقى هقول 8. طب لو قلت complete oxidation of glucose starting from glycogen in muscle in presence of oxygen. خلاص بقى بقى؟ طبعا تقدر دي. يعني لو قال لك starting from glycogen دايما زود 1. لو قال لي starting from glycogen دايما زود 1. دايما زود ايه؟ 1. ولو قال لي glycolysis in absence of oxygen in muscle starting from glycogen 3. يبقى دايما لو قال لي starting from glycogen في المصل ازود 1 عشان في 1 اي تي بي كنت بخسره ما بخسروش. لو انت قاعد في الاورال
وقدامك الدكتور، انا الدكتور وانت الطالب. لو قلت لك ركز معايا قلت لك هل الماسل جلايكوجين كان سبلاي بالجلوكوز؟ رد نيفر سبلاي بالجلوكوز. نيفر. ليه يا ابني؟ due to absence of glucose 6 فوسفاتيز. لو هو بيغلس بقى ولا ايه؟ يعني قصدك تقول مفيش ولا حاله خالص فيها الماسل جلايكوجين سبلاي بالجلوكوز خالص ابدا؟ تقول لا في 3 كونديشنز فيهم الماسل جلايكوجين كان سبلاي بالجلوكوز، منهم واحده على الفول. مين يجيبها؟ على الفول. عليك؟ برافو عليك يا عمار. يقول لك من الاكشن اوف الجلوكوسايديز يا دكاتره. مش الجلوكوسايديز ده بيدخل ميه ويطلع فري جلوكوز اهو من عند البرانش بوينت. مش الفري جلوكوز دي مش شابك فيها فوسفات، ممكن تسيب المصل وتروح الدم ولا لا؟ يبقى هما 3 حاجات فيهم المصل كان سبلاي جلوكوز. اول واحده من الاكشن اوف الانزيم اللي اسمه جلوكوسايديز. الجلوكوسايديز قدامك اهو بيدخل ميه ويطلع فري جلوكوز من عند برانشنج بوينت. دي فري جلوكوز ومش شابك فيها فوسفات، فممكن تسيب المصل وتروح الدم. لكن دي يا عمار نسبتها كتيره ولا قليله؟ جدا. ده بس الجلوكوزيه اللي عند برانشنج بوينت قليله قوي. في بقى طريقتين غير دي بيهم المصل جلايكوجين كان سبلاي الجلوكوز. اول واحده في 2 سايكل يا دكاتره تسمى ماليزي سايكل ولا ياباني؟ لا ماليزي. كوري سايكل. اسمها يا جماعه كوري سايكل او جلوكوز الانين سايكل. يبقى في 2 سايكلز، واحده اسمها كوري والثانيه اسمها جلوكوز الانين سايكل. يبقى في 2 سايكلز فيهم الماسل كان سبلاي بالجلوكوز. كوري سايكل وجلوكوز الانين سايكل. نبدا بكوري. عشان اشرح كوري هرسم الماسل. يا جماعه ماسل بس عندها اندفاع شويه. ماسل بتاخد امينو اسيد وده سيادتك اللي يقول لك الكوري سايكل بتحصل اندر سيفير اكسرسايز. وقت السيفير اكسرسايز ركز معايا بيبقى في ايروبيك ولا انيروبيك جلايكوزيس؟ يعني يطلع ايروبيك ولا لاكتيك؟ جميل قوي. يبقى الكوري بتحصل وقت الانيروبيك اكسرسايز. الجلوكوز بيدي 2 باروفيت وبسرعه اروح محول ال2 باروفيت ل2 لاكتيك. بيطلع كام اي تي بي من الانيروبيك جلايكوزيس؟ يبقى بلس 2 اهو طلع 2 اي تي بي نتيجه الانيروبيك جلايكوزيس. يقول لك اللاكتيت اللي اتكون في المصل وقت الانيروبيك اكسرسايز يعدي ويروح الدم اهو. في الدم يا جماعه 2 لاكتيت، ومن الدم يروح الليفر اهو. في الليفر 2 لاكتيت، وفي الليفر اروح مرجع اللاكتيت لباروفيت بالانزيم اللي اسمه لاكتيت دايركت. وفي الليفر ببروسيس هناخدها قريب ان شاء الله اسمها جلوكونيوجينيسيس. اروح جايب 2 باروفيت احولها الى جلوكوز. وعشان احول ال2 باروفيت لجلوكوز انا بخسر 6 اي تي بي، يبقى ماينس 6 اي تي بي. الجلوكوز اللي كون في الليفر ممكن يروح الدم، وبكده اهو المصل اهي كان سبلاي بلاد جلوكوز. المصل ادت لاكتيت راح الدم راح الليفر، اللاكتيت بقى باروفيت، الباروفيت بقى جلوكوز. الجلوكوز ده مصدره اللاكتيت اوف مصل. يبقى بالطريقه دي بس مصدره المصل. فبالطريقه دي المصل كان سبلاي بلاد جلوكوز. ولكن الجلوكوز اللي اتكون وراح الدم ده ممكن يرجع المصل مره ثانيه واكرر السايكل مره ثانيه. عشان كده اسمها كوري سايكل، رايحه جايه رايحه جايه. ودي بتحصل اندر انيروبيك اكسرسايز. طب ركز معايا، هو انا كده بكسب ولا بخسر اي تي بي وانا بعمل كوري سايكل؟ بخسر كام اي تي بي بير كوري؟ 4. ليه؟ انا خسرت 6 من الجلوكوجينيسيس وكسبت 2 من الانيروبيك جلايكوليسيس. يبقى كل كوري سايكل فيها 4 اي تي بي ارلوس. بس ما يهمنيش ده كوري سايكل دي مهمه. مش مهم ال4 اي تي بي خسرتهم. ليه؟ مش مهم ال4 اي تي بي خسرتهم. اصل الجلوكوز اللي كون ده سيادتك ممكن يتاكسد في مكان تاني ايروبيكالي ويطلع 32 اي تي بي. ايه ال4 دول يعني؟ ده ممكن اكسد الجلوكوز ده في مكان تاني ايروبيكالي
بطلع 32 اي بي. وخلي بالك كمان هو اللاكتيك اللي انا جبت منها جلوكوز دي اسمها لاكتيك ايه؟ لاكتيك ايه؟ ايه؟ يعني ممكن تعمل لاكتيك اسيدوزس، يعني توكسيك ميتابولايت. قال لك انا اذكى من الجميع، انا خدت اللاكتيك اسيد المضره دي وحولتها لمركب مفيد اهو اسمه جلوكوز. يبقى مش مهم الاربعه اي بي، ده الكوري سايكل دي ليها امبورتنس، ريموفال اوف توكسيك ميتابولايت في جسمي زي اللاكتيك اسيد. كمان الجلوكوز اللي كون ده ممكن يتاكسد ويطلع 32 اي تي بي. اوعى تنسى الكوري سايكل تحصل وقت الانيروبيك اكسرسايز. الثانيه اسمها جلوكوز الانين سايكل، ودي بتحصل وقت الستارفيشن. بتحصل ايه يا جماعه؟ وقت الستارفيشن. وقت الستارفيشن لما اعمل جلايكوليسيس يا خالد اطلع بايروفيت ولا لاكتيت؟ مش لاكتيت يعني. طب نسال تاني، وقت الستارفيشن لما اعمل جلايكوليسيس اطلع بايروفيت ولا لاكتيت؟ ايه؟ بايروفيت ولا لاكتيت؟ يا جماعه والنبي فكروا بالعقل واحنا دكاتره. هو وانت صايم بتصوم عن الاكل بس ولا عن الاكل والتنفس؟ يعني وانت صايم بتتنفس والمصحف بتتنفس. والله في اكسجين، انت صايم ما بتاكلش لكن في نفس. فوانا صايم هيحصل ايروبيك جلايكوليسيس يا جماعه. ده يعني الموضوع سهل قوي، بسيط قوي. والله انت اعلى من كده يا سلام. بسم الله ما شاء الله. انت تاني في عينك تاني ما تقعش تاني. ليه الكوري في الاخر بقى بقول يبقى وانا صايم يا جماعه مفيش جلوكوز لكن باكسد الجلوكوز ايروبيكالي اللي موجود عندي باكسد ايروبيكالي فيطلع بايروفيت ولا الاثنين؟ يقول لك الاثنين بايروفيت اللي طلعوا من الجلايكوليسيس وانا صايم يتحولوا لاثنين الانين بالانزيم اللي اسمه ايه دي. الاثنين الانين يروحوا الدم ومن الدم يروحوا الليفر او اثنين الانين، والالانين يتحول بالايه تي برضه في الليفر لاثنين بايروفيت، والاثنين بايروفيت بالجلوكوجينيسيس يدوا جلوكوز، والجلوكوز سيادتك يروح الدم. يبقى دي طريقه اهي فيها برضه الماسل تسبلاي جلوكوز الدم. جلوكوز الانين سايكل، الاثنين بايروفيت يبقوا الانين يروح الدم للليفر يرجع بايروفيت ثم بالجلوكوجينيسيس يبقوا جلوكوز. اوعى تنسى في ثلاث طرق فيهم الماسل كان سبلاي بلاد جلوكوز. اول حاجه الاكشن اوف الجلوكوزاتيز على الجلوكوز اللي عند البرانش بول. الحاجه الثانيه ماليزي ولا كوري؟ كوري سايكل دي وقت الانيروبيك اكسرسايز. والحاجه الثالثه جلوكوز الانين سايكل. قلنا الديفينيشن وقلنا السايكل والامبورتنس معروفه. انا بكسر جلايكوجين ليه؟ عشان الجلوكوز للدم ده لو كان في الليفر. بكسر جلايكوجين ليه؟ عشان اسبلاي ماسل والجلوكوز وقت اكسرسايز ده لو كان في الماسل. يتبقى لي اهم نقطه في الموضوع ريجوليشن اوف الجلايكوجينوليسيس. اكتب غايه في العمليه. اخلص يا باشا يا باي. ماشيين بسرعه السلفوفين. بص اوف الجلايكوجينوليسيس ده واحد من اهم الريجوليشنز اللي في المكان. عايز واحد فاهم واعي صاحي. يقول لك الكي انزيم اوف الجلايكوجينوليسيس انزيم يدعى جلايكوجين فوسفوريليز. اسمه يا جماعه جلايكوجين فوسفوريليز. وده موجود وراه البروتين دي فوسفوريليتد فورم وفوسفوريليتد فورم. ايهما اكتف؟ قال لك الاكتف فورم هو الفوسفوريليتد. ده كتير قوي بصراحه، تو ماتش بصراحه يعني. بصراحه حاجه ممكن يعني انت نقيت عليا قوي اللي انا مش قصدي على الوقت يعني. احنا لما خدنا البايروفيت كاينيز مش قلنا موجود فورم؟ الاكتف فورم كانت ايه؟ دي فوسفوريليتد. ولما خدنا البي اتش البايروفيت كانت ايه؟ ولا موجود في تو فورم؟ الاكتف فورم ايه؟ دي فوسفوريليتد. ولما خدنا الجلايكوجين سينثيز برضه تو فورمز. اكتف فورم ايه؟ دي فوسفوريليتد. ولما جيت وشرحت الجلايكوجين فوسفوريليز بتقول لي تو فورمز والاكتف فورم فوسفوريليتد. هو انا عقلي دفتر يعني؟ احفظ امتى دي فوسفوريليتد واحفظ امتى فوسفوريليتد. قال لك ما تحفظش حاجه خد الجولد رول ده. اكتب هذا الجولد رول.
اكتب اي انزيم بيبني الاكتيف فورم دي فوسفوريليتد. اي انزيم بيبني الاكتيف فورم دي فوسفوريليتد. واي انزيم بيكسر الاكتيف فورم فوسفوريليتد. اي انزيم بيبني الاكتيف فورم دي فوسفوريليتد. واي انزيم بيكسر الاكتيف فورم فوسفوريليتد. بين قوسين اكتب ما عدا الجلوكوز. ما عدا الجلوكوز. يعني القاعده مقلوبه للجلوكوز. الانزيم اللي بيكسر الجلوكوز هيبقى دي فوسفوريليتد، والانزيم اللي بيبني الجلوكوز هيبقى فوسفوريليتد. ازاي الكلام ده؟ بص معايا. هو دايما يا جماعه الانسولين بيبقى مع الدي فوسفوريليشن. افهم بقى الانسولين مع الدي فوسفوريليشن، والانسولين بيطلع ايه؟ وقت الفيدنج. فوقت الفيدنج هبني اي حاجه، هبني كوليسترول، هبني اي حاجه، بس هكسر الجلوكوز اللي طالع ايه؟ وانا فيدنج هبني اي حاجه بس هكسر الجلوكوز عشان اطلع ايه؟ وانا فاستنج هكسر اي حاجه بس هبني جلوكوز للجلوكوز. افهم رتب دماغك صح. الانسولين مع الديفوسفوريليشن وده بيطلع وقت الفيدنج، وانا فيدنج عندي انرجي كتير، يبقى هبني اي حاجه هبنيها، اي حاجه كوليسترول فاتي، اي حاجه هبنيها وهكسر الجلوكوز عشان اطلع انرجي. وانا فاستنج لا، انا هكسر اي حاجه بس هبني جلوكوز لبرين وارد سيز. يبقى اي انزيم بيبني الاكتيف فورم هتبقى دي فوسفوريليتد، واي انزيم بيكسر الاكتيف فورم بتبقى فوسفوريليتد ما عدا الجلوكوز. عشان وانت بتبني اي حاجه يعني انت فيدنج يبقى لازم تكسر الجلوكوز وتطلع انرجي، وانت بتكسر اي حاجه يبقى انت فاستنج، يبقى لازم سيادتك تبني جلوكوز لبرين وارد سيز. القاعده مقلوبه للجلوكوز. ايه يا جماعه البايو عايز 8 الصبح، فانتوا كلكم بتكربسوا في الميعاد ده. 8 الصبح الدنيا لذيذه والحاجه مره واحده بس وتطير وهي طايره وزي الفل. ما علينا براحتك. اي انزيم بيبني الاكتيف فورم دي فوسفوريليتد، واي انزيم بيكسر الاكتيف فورم فوسفوريليتد. بقول القاعده مقلوبه للجلوكوز. مقلوبه للجلوكوز ليه؟ انت بتبني امتى؟ وانت فيدنج، يعني وانت عندك جلوكوز عالي. لما الجلوكوز عالي كسره وطلع انرجي. يبقى انا ببني اي حاجه بس بكسر الجلوكوز عشان طلع انرجي. وانا فاستنج انا ما اعرفش ابني، انا فاستنج انا بكسر اي حاجه بس ابني جلوكوز للبرين واربسيس عشان ما عنديش جلوكوز. يبقى دايما القاعده مقلوبه للجلوكوز. يبقى دايما يا جماعه اي انزيم في المنهج بيبني وانت غامض الاكتيف فورم دي فوسفوريليتد، واي انزيم في المنهج بيكسر الاكتيف فورم ايه؟ فوسفوريليتد. بس حلاوه ودك القاعده مقلوبه للجلوكوز. لما خدنا الجلايكوجين سينثيسيس مش ده بناء اهو، بناء يبقى جلايكوجين سينثيسيس الاكتيف فورم ايه؟ دي فوسفوريليتد. ولما بدرس الجلايكوجينوليسيس مش تكسير اهو، يبقى جلايكوجين فوسفوريليز اكتيف فورم ايه؟ فوسفوريليتد. اللي بيبني الاكتيف فورم دي فوسفوريليتد واللي بيكسر الاكتيف فورم فوسفوريليتد. طالما انزيم موجود في احد صورتين، احدهما دي فوسفوريليتد والاخرى فوسفوريليتد، يبقى سيادتك هرسم الشاسيه المعتاد. فاكروا؟ اهو جلايكوجين فوسفوريليز، وهنا برضه اهو جلايكوجين فوسفوريليز. ركز معايا قوي قوي. الاكتيف فورم دي فوسفوريليتد ولا فوسفوريليتد؟ فوسفوريليتد. يعني هنا احط ايه ولا بي؟ بي. والناحيه دي احط ايه؟ ايه. وافهم زي ما انا عارف كلام سهل. يقول لك اللي بيحول الدي فوسفوريليتد فورم الى فوسفوريليتد فورم انزيم بيديفوسفيت، واللي بيديفوسفيت اسمه علي كاينيز. كنت زمان يا علي اسميه بروتين كاينيز ايه، عشان بصراحه كان بيشتغل على اي انزيم، واي انزيم عباره عن بروتين. هنا اللي بيديفوسفيت انزيم برضه اسمه كاينيز، لكن هذا الكاينيز سبيسيفيك اونلي للجلايكوجين فوسفوريليز.
شغال بس على الجلايكوجين فوسفوريز، عشان كده اسمه فوسفوريليز كاينيز. اسمه يا جماعه مش محتاجه تانية يا محمد، هو شغال بس على الفوسفوريليز بس، يبقى اسمه فوسفوريليز كاينيز. اللي بيعمل العكس انزيم بيشيل فوسفيت، وده بيشيل فوسفيت من اي انزيم مش هتسيبه ليه، فاسمه هو بروتين فوسفاتيز. يبقى لغايه دلوقتي ما فيش جديد غير ان الكاينيز سبيسيفيك بس للجلايكوجين فوسفوريليز، فاسمه فوسفوريليز كاينيز. المفاجاه بقى سيادتك ان هذا الانزيم اللي اسمه فوسفوريليز كاينيز هو اخر موجود في تو فور اهو، فوسفوريليز كاينيز، وهنا برضه فوسفوريليز كاينيز، والاخر صوره منهم دي فوسفوريليتد وصوره منهم فوسفوريليتد، وبرضه الاكتيف فورم هي الفوسفوريليتد. ماشي. اللي بيعمل فوسفوريليشن كالمعتاد انزيم بقى اسمه بروتين كاينيز A يدخل اي تي بي يطلع اي تي بي، واللي بيعمل دي فوسفوريليشن انزيم اسمه بروتين فوسفاتيز. الكاينيز A اكتيفيتد كالمعتاد سايكليك AMP، اللي بيجي من الاي تي بي بانزيم اسمه ايه؟ ادينايليت سايكليز، وبيكسر ل 5 برايم AMP بانزيم اسمه ايه؟ فوسفوداي استريز. كان الانسولين وقت الفيدنج ياكتيفيت الفوسفوداي استريز، والجلوكاجون بس في الليفر، والادرينالين ليفر وماسل ياكتيفيت الادينايليت سايكليز ويصنع سايكليك. لو انت بتسمع كلام عمرك ما هتقابل اي صعوبات في البشر. دايما لما تتكلم عن الريجوليشن بميتابوليزم يبقى عقل ومنطق، بالعقل وبالمنطق. لو سيادتك فيني وجلوكوز الدم عالي تزود تكسير الجلايكوجين ولا توقف تكسير الجلايكوجين؟ ما انا فيدنج وجلوكوز الدم عالي عندي جلوكوز يعني، يبقى ليه اكسر الجلايكوجين المتخزن؟ ما اسيبه الوقت عوزه. يبقى بالعقل وبالمنطق يا دكتور، الانسولين اللي طالع وقت الفيدنج اكتيفيتس ولا انهبت الجلايكوجينوليسيس؟ انهبتس. العقل بيقول كده والمنطق بيقول كده. تعال نشوف البايو بيقول ايه. البايو بتقول ان الانسولين بيأكتيفيت الفوسفودايستريز ده وقت الفيدنج، فاحول السايكليك ام بي ل 5 برايم ام بي. السايكليك ام بي الليفل بتاعه يقل، فالبروتين كانيز ايه ده ما يشتغلش، ومن تحت اهو زي ما احنا متعودين الانسولين بينشط البروتين فوسفاتيز، فيخلي الانزيم يتحول من الصوره الفوسفوريليتد الى الصوره الديفوسفوريليتد، وبالتالي بالطريقتين الفوسفوريليز كاينيز بتاعي بقى دي فوسفوريليتد ان اكتف. طب ما يعملش فوسفوريليشن للكي انزيم اللي اسمه جلايكوجين فوسفوريليز، والجلايكوجين فوسفوريليز هو اخر يبقى دي فوسفوريليتد ان اكتف، وبالتالي وقفت تكسير الجلايكوجين وعملت انيبيشن للجلايكوجينوليسيس، وهذا هو المطلوب وانت فيدنج وعندك جلوكوز تكسر ليه جلايكوجين. على الناحيه الثانيه نلعب مع بعض. لو انا كالسيوم وجلوكوز الدم قليل ازود تكسير الجلايكوجين ولا اوقف تكسير الجلايكوجين؟ ازود. انا ما عنديش سيادتك جلوكوز، يبقى لازم اكسر الجلايكوجين بتاع الليفر واطلع جلوكوز الدم. معنى كلامك ان بالعقل وبالمنطق الجلوكوجون والادرينالين اللي طالعين وقت الفاستنج اكتيفيتس ولا انهبيتس الجلايكوجينوليسيس؟ اكتيفيتس. العقل بيقول كده والمنطق بيقول كده والكيمياء بتقول كده. الجلوكوجون في الليفر والادرينالين ليفر وماسل وقت الفاستنج اكتيفيت ادينايليت سايكليز، فاحول اي تي بي لسايكليك ام بي، زاد الليفل وفي السايكليك ام بي فيشتغل البروتين كاينيز ايه، فيحول لي الفوسفوريليز كاينيز من الصوره دي فوسفوريتد للصوره الفوسفوريتد. ولما الفوسفوريليز كاينيز يبقى فوسفوريتد يبقى اكتف ويشتغل ويعمل فوسفوريليشن للجلايكوجين فوسفوريز، فالجلايكوجين فوسفوريز بقى فوسفوريتد وبقى اكتف، فيزيد تكسير الجلايكوجين ويحصل اكتيفيشن للجلايكوجينوليسيس، وهذا هو المطلوب وانت فاستنج. واصله ولا
طيب جميل. الكلام ده سافر اسمه هرمونال ريجوليشن. فيدنج بيحصل ايه؟ فاستنج بيحصل ايه؟ مشكلتك في الحياه اللوستيريك ريجوليشن. يقول لك اللوستيريكالي الاي ام بي بيعمل اكتيفيشن للان اكتيف جلايكوجين فوسفوريز، واللوستيريكالي الاي تي بي والجلوكوز 6 فوسفيت دول ليفر ومصل، والجلوكوز ده ليفر اونلي لان في الليفر اونلي بيطلع جلوكوز. دول بيعملوا انهيبيشن للاكتيف جلايكوجين فوسفوريز. ايه الكلام ده بقى؟ ركز معايا بكل حرص. واحنا متفقين من زمان قوي نعمل جلايكوليسيس ان وجود اي ام بي معناه انا هاي انرجي ولا لو انرجي؟ فيري لو انرجي. طب انا فيري لو انرجي هاكتيفيت ولا انهبت الجلايكوجينوليسيس؟ اكتيفيت. انا ما عنديش انرجي يبقى اكسر جلايكوجين عشان ايه؟ اطلع انرجي. طيب انا الاي ام بي عالي وانا فيري لو انرجي والجلايكوجين فوسفوريليز بتاعي دي فوسفوريليتد وان اكتيف ونايم في العسل وانا مش قادر استنى لغايه ما يحصل له فوسفوريليشن، ده انا فيري لو انرجي. يروح الاي ام بي شارك في الالوستريك سايت بتاع الجلايكوجين فوسفوريليز ويخليه اكتيف حتى لو كان دي فوسفوريليتد، وبالتالي اي ام بي اكتيفيت زي ان اكتيف جلايكوجين فوسفوريليز. على الناحيه الثانيه يا سيدي الجلايكوجين فوسفوريليز بتاعي اكتيف وفوسفوريليتد وشغال الله ينور وعماله يكسر في الجلايكوجين لغايه ما الاي تي بي زاد قوي وجلوكوز 6 فوسفات زاد جدا والجلوكوز زاد قوي. خلاص انا مش عايز اكتر من كده، انا كسرت كميه كبيره جدا كفايه جدا، ولسه الانزيم بتاعي فوسفوريليتد واكتف وبيكسر وانا مش هستنى لغايه ما يحصل له دي فوسفوريليشن. انا ما عنديش وقت. يقول لك الجلوكوز في الليفر وجلوكوز فوسفات والاي تي بي ليفر ومصل يروحوا شابكين في الالوستريك سايت بتاع الجلايكوجين فوسفوريليز ويخليه ان اكتف حتى لو كان فوسفوريليز. شوفوا هم بيعملوا ايه؟ بيعملوا انهيبيشن للاكتف جلايكوجين فوسفوريليز. ده اسمه اللوستيريك ريجوليشن. الكلام اللي فات ده يا دكتور ينطبق على الليفر جلايكوجين فوسفوريليز، ولكن المصل جلايكوجين فوسفوريليز له ريجوليشن بطريقه اخرى. ركز معايا قوي في الحته دي قوي. اول كلمه عن المصل جلايكوجين فوسفوريليز ان لازم تعرف ان المصل جلايكوجين فوسفوريليز contain 2 molecules of البي ال بي. لو مش مكتوب اكتبها. مين البي ال بي ده؟ يعني فيتامين بي كام؟ بي كام؟ بي 6. خدناه فين قبل كده؟ في المالين شاتل لما كنت بحول اوكسالو استيت لاسبارتيت بانزيم اسمه اي اس تي كان محتاج مين؟ يقول لك كل انزيم اسمه ماسل جلايكوجين فوسفوريليز contain 2 molecules of البي. يبقى ده فرق في ستراكشر. الماسل فوسفوريليز يفرق عن الليفر فوسفوريليز ان الماسل فوسفوريليز contain 2 molecules of البي. كمان الماسل فوسفوريليز ليه ريجوليشن بطريقه ثانيه. ركز معايا. هو دلوقتي جلايكوجين فوسفوريليز موجود في الماسل وفي اكسرسايز في اكتيفيتي. تعتقد وقت الاكسرسايز هاكتيفيت الجلايكوجينوليسيس ولا هانهبت الجلايكوجينوليسيس؟ طبعا اكسرسايز انا عايز انرجي، هكسر الجلايكوجين واطلع جلوكوز يدي انرجي للكونتراكت المسل دي. يبقى المفروض الاكسرسايز ياكتيفيت الجلايكوجينوليسيس. الكلام ده بيحصل ازاي؟ ركز قوي على الجول. يقول لك وقت الاكسرسايز بيطلع كالسيوم، وسيادتك الكالسيوم اول ما بيطلع وقت الاكسرسايز بيعمل اكتيفيشن للفوسفوريليز كاينيز. دايما بيلخبطك في السكلو يقول لك الكالسيوم بيأكتيفيت الجلايكوجين فوسفوريليز. لا، الكالسيوم ملوش علاقه بالجلايكوجين فوسفوريليز. الكالسيوم بيأكتيفيت الكاينيز، الكالسيوم بيأكتيفيت الفوسفوريليز كاينيز. والفوسفوريليز كاينيز لما يبقى اكتف يعمل فوسفوريليشن للجلايكوجين فوسفوريليز فهو رقم يبقى اكتف ويشتغل ويكسر الكالسيوم. ده الكالسيوم. الحاجه الثانيه يقول لك المصل فيها حاجه اسمها تروبونين سي. اسمه يا جماعه تروبونين سي. فلو انت فاكر الاستراكشر بتاع المصل كان فيها حاجه اسمها ثيك فيلامنت مايوسين.
والثين فيلامنت اكتين وتروبوميوسين وتروبونين. والتروبونين كان فيه 3 انواع لو تفتكر يعني بغلس عليك معلش. تروبونين اي وتروبونين تي وتروبونين سي. والسي كان كالمودولين لايك يعني بايند مع الكالسيوم. اقول لك لو في اكسرسايز والكالسيوم عالي الكالسيوم يبايند مع التروبونين سي ويعمل مور اكتيفيشن للفوسفوريليز كاينيز برضه. والفوسفوريليز كاينيز لما يبقى اكتف يعمل فوسفوريليشن للجلايكوفوسفوريليز ويزيد الجلايكوجينوليسيس. لحظه مفرقه هو وانا بعمل اكسرسايز بيحصل ايه في مستوى الجلوكوز في الخليه؟ يقل. ومستوى الاي تي بي يقل. ومستوى الجلوكوز 6 فوسفيت يقل. يعني سيادتك وانت بتعمل اكسرسايز الاي تي بي بيقل والجلوكوز 6 فوسفيت بيقل والجلوكوز بيقل ودول كانوا انهبيتورز للجلايكوجين فوسفوريز. يعني سيادتك انت شلت الانهبيشن عن الجلايكوجين فوسفوريز يعني عملت له اكتيفيشن. ده الطريقه الرابعه وانت بتعمل اكسرسايز بيطلع لك انسولين ولا بيطلع لك ادرينالين. طبعا ده ستريس يا جماعه. فالاكسرسايز يطلع ادرينالين والادرينالين سيادتك ياكتيفيت ادرينالين سكريت يزود سايكليك ام بي ياكتيفيت بروتين كينيز اي يعمل فوسفوريليشن للفوسفوريليز كينيز يبقى اكتيف يروح عامل فوسفوريليشن للجلايكوجين فوسفوريليز يعني مور اند مور اكتيفيشن للجلايكوجين فوسفوريليز. رابع نقطه قلناها الخمسه هفكرك بجمله منها زمان قوي. فاكر لما قلنا الجولد رول كالسيوم ريليز during exercise activates any catabolic pathway that can produce energy. قلنا ان الكالسيوم اللي بيطلع وقت اكسرسايز ياكتيفيت اي حاجه بتكسر وطلع انرجي. لو انت فاكر لسه قايلين حالا ان الكالسيوم بياكتيفيت الفوسفوريليز كاينيز وبالتالي يساعد على الجلايكوجينوليسيس. ولما كسر الجلايكوجين لجلوكوز والجلوكوز يدخل الجلايكوليسيس ويديني باروفيت صح؟ كان الكالسيوم بياكتيفيت الانزيم اللي اسمه بي دي اتش اللي بيحول الباروفيت لستايكوين. ولو انت لسه فاكر ان الكالسيوم بياكتيفيت الثلاثه كي انزيمز بتوع كريبس فاكر؟ ستريس سينسيز وايزو ستريت دايترينز والفا كيتو دايترينز ودول يروحوا مكسرين الاسلايل كو اي ويطلعوا الاثنين. كالسيوم اكتيفيت اني كاتابوليك باثوي ذات كان بروديوس انرجي. بمعنى سيادتك انا عملت جلايكوجينوليسيس وبقى عندي جلوكوز. الجلوكوز دخل جلايكوليسيس بقى بايروفيت. الكالسيوم بيأكتيفيت البي دي اتش فيحول بايروفيت لستايكوين ويأكتيفيت الكي انزيمز اوف كريبس فيكسر الستايكوين. كده انا بعمل ووش للبايروفيت فبعمل ووش للجلوكوز ولما اعمل ووش للجلوكوز ده يعمل مور اكتيفيشن للجلايكوجينوليسيس. يبقى في 5 طرق بيهم بريجوليت الماسل جلايكوجين فوسفوريليز. الطريقه الاولى يا جماعه قلنا ان الكالسيوم وقت الاكسرسايز بيأكتيفيت الفوسفوريليز كينيز فيعمل فوسفوريليشن للانزيم بتاعي اللي اسمه جلايكوجين فوسفوريليز. كالسيوم يبايند مع التروبونين سي فيعمل مور اكتيفيشن للفوسفوريليز كينيز برضه. الحاجه الثالثه ان الاكسرسايز يعني بقلل اي تي بي وبقلل جلوكوز وبقلل جلوكوز ده فوسفيت يعني عملت ريموفال لانهبيتور يعني عملت اكتيفيشن للجلايكوجين فوسفوريليز. الطريقه الرابعه اكسرسايز بيطلع ادرينالين وده ياكتيفيت ادرينالين سكريز مور اكتيفيشن للجلايكوجين فوسفوريليز. الطريقه الخامسه كالسيوم ياكتيفيت بي دي اتش انا لسه ما خلصتش لسه معايا دقيقتين وكمان بياكتيفيت الكي انزيمز اوف الكريبس وده يعمل ووش للباروفيت ووش للستايكوين ووش للجلوكوز فيزود مره كمان الجلايكوجينوليسيس. السؤال الذي لا يخلو منه امتحان واكتبه في الورقه البيضاء واكتب عليه نظري 2015. السؤال ده جاي السنه دي في الامتحان وبرار يقول لك اكسب لنا واي glycogenolysis and the glycogenesis are reciprocally regulated. يعني ايه كلمه reciprocally؟ عكس عكاس المحامي اللي يزود واحده يقلل الثانيه. ايه الدليل ان هما الاثنين reciprocally regulated؟ كذا دليل. اول دليل ركز معايا قوي بعد كده اكتب زي ما انت عايز. الانسولين ركز معايا الاول. الانسولين كان بيعمل ايه في الجلايكوجينيسيس؟
نهار اسود شوف في يوم حد يا الله ونعم الوكيل مش مركز بقالك كام على نفسك يزود الجلايكوجينيسيس طبعا. طب يعمل ايه في الجلايكوجينيسيس؟ يقلل الجلايكوجينيسيس. يبقى الانسولين بتاع الفيدنج بيزود الجلايكوجينيسيس ويقلل الجلايكوجينيسيس. طيب الانتي انسولين اللي هم جلوكاجون ليفر ادرينالين ليفر ومصل دول بيعملوا ايه في الجلايكوجينيسيس؟ يبقى يقللوا الجلايكوجينيسيس. ويعملوا ايه في الجلايكوجينيسيس؟ يزودوا الجلايكوجينيسيس الريسيبروكال. رقم 3 قال لك الجلوكوز 6 فوسفات. انا خدت الجلوكوز 6 فوسفات الوستيريكالي بيعمل ايه في الجلايكوجينيسيس؟ بينهبط. لا اخص عليك ده فوسفوريز يا واد. في السنسيز الجلوكوز 6 فوسفات كان بيأكتيفيت الجلايكوجين سينسيز. طب قدام عينك اهو بيعمل ايه في الفوسفوريز؟ يبقى ان انهبيتس الجلايكوجين فوسفوريز. يبقى 3 حاجات اهو عكس بعض، والثلاث حاجات بيقولوا ان الاثنين ريسيبروكال ريجوليتور. الانسولين زود الجلايكوجينيسيس، قلل الجلايكوجينيسيس. انتي انسولين جلوكاجون ليفر ادرينالين ليفر ومصل دول قللوا الجلايكوجينيسيس وزودوا الجلايكوجينيسيس. وجلوكوز 6 فوسفات كان اكتيفيتور للجلايكوجين سينسيز ولكنه انهبيتور للفوسفوريز. هتكتب براحتك، ركز معايا في النقطه. اخر نقطه خالص. النقطه دي سؤال بيسالوا الدكاتره العظام عندنا في الاسم كبار يعني في السن وفي المقام، ولو بتجاوب فول مارك وبيمشي. يقول لك ليه الريجوليشن بتاع الجلايكوجينيسيس كانوا بس سطرين؟ لكن كانوا سطرين. اما ريجوليشن اوف الجلايكوجينوليسيس 3 سطور. بمعنى ليه ريجوليشن اوف الجلايكوجينوليسيس مور كومبليكيتد عن ريجوليشن اوف الجلايكوجينيسيس؟ ليه الموضوع ده كومبليكيتد؟ عشان في عندنا انزيم فوسفوريليز كاينيز. يا جماعه ما ده حاجه سوبرفيشال. حد يقول لكم عشان خاطر في انزيم تاني عليه ريجوليشن؟ ما ده واضح. ده انا عايز حاجه في الدبث، عايز حاجه حد عنده بعد نظر، عنده بصيره وبصر. ولا نبيله بسيطه ولا بصر. ليه ما هيقول لي ما ماشي ما باينه ايه عليها ريجوليشن ماشي. وبعدين يعني بص يا ايهما اهم إن لو زاد الجلوكوز في الدم اخزنه بسرعه، ولا لو قل الجلوكوز في الدم اكسر الجلايكوجين واحافظ على الجلوكوز الدم طبيعي؟ طبعا الاهم ان لو الجلوكوز قل في الدم يحصل رابيد ريسبونس ويحصل جلايكوجينوليسيس بسرعه عشان احافظ على الجلوكوز الدم طبيعي. بس لو الجلوكوز زاد في الدم ما خزنتوش يحصل ايه؟ يترمي في اليورين. عارف يحصل ايه؟ لكن لو الجلوكوز الدم قل هيحصل حاجه اسمها هايبوغلايسيميا وهايبوغلايسيميا كوما وديث. وبالتالي لازم الريسبونس تو ديكريز ذا بلاد جلوكوز يبقى رابيد اند شارب ريسبونس. طب وبعدين يعني قال لك انا خليت الريجوليشن اوف الجلايكوجينوليسيس مور كومبليكيتد عشان كلمه واحده بس تحفظ لجسمك فور سيجنال امبليفيكيشن، يعني عشان اعظم الاشاره. افهم الاول يا ابني زي ما كده. بمعنى ايه؟ دلوقتي لو جلوكوز ده قل لازم الريسبونس يبقى رابيد والسيجنال تبقى عاليه. معنى ايه؟ يقول لك لو جلوكوز قل هيطلع مثلا ركز معايا 1 موليكيول بس اوف جلوكوز، 1 بس موليكيول واحد بس. ال1 موليكيول ده يروح عامل اكتيفيشن ل 10 ادينالينساكريز. ال 10 ادينالينساكريز يطلعوا 100 سايكليك ام بي. ال 100 سايكليك ام بي ياكتيفيت 1000 بروتين كاينيز اي. ال 1000 بروتين كاينيز اي يعملوا فوسفوريليشن ل 10000 فوسفوريليز كاينيز، وال 10000 فوسفوريليز كاينيز يروحوا عاملين فوسفوريليشن ل 100000 جلايكوجين فوسفوريز. يعني الموليكيول الواحد بس عمل اكتيفيشن لكميه قد كده من الانزيمز، فالريسبونس يبقى رابيد اند شارب. يبقى الكلام ده ليه؟ فور سيجنال امبليفيكيشن. اشوفكم بعد كده.